ما هو ده بقى اللي هيخلي الواحد يتجنن. هو يا جماعه هو كل دي صدف؟ كل ده حصل قبل عشان الميلاد. 500 سنه قبل الميلاد. متطابق مع نهر النيل. نهر النيل تحته ساعتها. وكأن الجيزه بقت مرايه للسماء. انا احمد عدلي، مهندس كهرباء ونظم تحكم، مهتم وبحب الحضاره المصريه القديمه. رجعنا لكم حلقة جديدة من البودكاسترز، ولكنها ليست جديدة، إنها قديمة توصل لحد الفراعنة أو القدماء المصريين. والنهاردة يا جماعة جايبين لكم حد أنا حاسس إن إحنا في أماني وأغاني، ما يطلبه المشاهدون أو ما يطلبه المستمعون. زهقتونا. أحمد عدلي أحمد عدلي أحمد عدلي أحمد عدلي. مين أحمد عدلي؟ أم كريم قال لك ده عمل سلسلة فظيعة في عالم بناء الأهرامات والحركات والمصر القديمة وكل الكلام ده. فأنا الحقيقة جاي النهاردة ضيف في الحلقة دي عشان أنا عارف إنهم هيتناقشوا ويدبوا في بعض، وأرجو إن الحلقة تكون تنال إعجابكم. أستاذ كيمو. طبعا إحنا قمنا جايبينه من ألمانيا على فكرة، الراجل ده مش في مصر، فقمنا بعتين له جبناه. الراجل جه في ثانية بس. احنا النهاردة هنتكلم بقى عن ليه وإزاي وإمتى الأهرامات، كل بقى أي حاجة عن الأهرامات. فلايك وشير وسبسكرايب بقى والحاجات اللي انتوا عارفينها دي، لو انتوا مركزين في الحاجات دي. هو دفع ثمن التيكت ولا هو أخذ كريدت؟ أخذ كريدت. لا أنا كده كنت نازل أصلا. أنا كنت جاي أنا كده كنت جاي. قال لك جبناه من ألمانيا، جه في ثانية، اللي هو فاهم. إيه الأخبار يا مسيو عدلي؟ أنت بتحب يقول لك أحمد ولا عدلي؟ لا عدلي. ازيك يا أبو عدلي؟ ازيك يا جميل؟ عامل ايه؟ الحمد لله كله تمام. فرفش لي كده. يلا بينا. دخلت بصيتين كده لقيتك جد قوي، قلت ايه ده انا جد شويه. لا هنضحك النهارده ونتبسط ونوصل المعلومه. بس قبل ما نبتدي، عشان انا حكيت لك بره، اعتبر الكرسي ده هو الجزء اللي لا يفقه شيء عن طريقه التفكير الحديثه او القديمه، والجزء ده هو اللي مهتم وعنده فضول رهيب قوي لما تيجي للحته دي. فاحنا هيبقى الموضوع متقسم ما بيننا كده، اللي هو ايه، كل آراء الجمهور هتبقى متقسمة بين الكرسيين دول. قبل ما نبتدي، انت مهتم ولا باحث ولا يعني الكلام اللي انت بتقوله ده ايه التقل بتاعه ده فيريفايد ولا لا، ولا فاهم قصدي؟ عشان بس اللي بيتفرج عليك اول مرة يبقى فاهم الكلام ده جاي منين. لا انا اساسا مهندس، وجزء من اهتمامي بالحضارة المصرية القديمة كان نابع من الجزء الهندسي والمعماري اكتر من الجزء التاريخي، وبعد كده جاء الجزء التاريخي. فبدأت البداية العادية اللي هو بتعرف على الآثار والتاريخ المصري، بتعرف على الروايات الرسمية. لكن بعد شوية فوجئت إن في رواية تانية موجودة في كتب وفيديوهات. الرواية دي يعني مش بتقدم بالشكل الصحيح، يعني بيتم مهاجمتها ويتم اتهامها دايما إن هي علوم زائفة وخرافات وكذا. فابتديت أدور فيها، أقرأ فيها وأتفرج عليها، أشوف يعني الناس دي بتقول إيه، يعني دفع الفضول. فكل الحاجات دي كانت بحث ذاتي، انت ابتديت مع نفسك ان انت تبتدي تقرا وتتواصل مع باحثين تانيين، دكاتره في جامعات وكده، ان انت تلم كميه معلومات كفايه ان انت تقدر تشوف انت مهتم بالطريقه دي، او ان انت تبقى تفهم الطريقه الجديده دي ايه. مظبوط كده. البحث الذاتي ده ادى الى اراء شخصيه، ولا كل الاراء اللي انت بتقولها دي من كتب وابحاث موجوده؟ من الاثنين، في حاجات في دراسات وفي اراء شخصيه حللتها، وفي حاجات بالظبط. انت اوكي. طيب احنا قلنا ان احنا الحلقه دي هنتكلم عن الصميم بتاعها، يعني هيبقى الاهرامات. حلو، يلا بينا. انت بتتكلم عن كل الحضاره المصريه عامه، بس خلينا عشان بس احنا لو ابتدينا نتكلم عن الحضاره المصريه كلها الحلقه دي هناخد ب10 ساعات. فتعالى الاول هنركز على الحاجه الاساسيه اللي هي الاهرامات. عايزك الاول تفكر الناس ايه هو الطريقه او ايه الثيوري اللي موجوده النهارده، اللي الناس كلها هي دي الطريقه اللي هي الناس كلها، كل تقدر تقول الايجيبتولوجيست وكل الناس الموجوده المدونه اللي الناس بتدرسها، ايه هي، ليه، مين هم اللي بنوا الاهرامات، ازاي، يعني ادي للناس كده فكره، وايه سبب بناء الاهرامات، ادي الناس كده فكره عن ايه اللي موجود دلوقتي. تمام. النظريه الرسميه حول بناء الاهرامات، ان خلينا نرجع بالزمن شويه، ان الحضاره المصريه بدات بشكلها الحالي من عصر الاسرات حوالي 3200 سنه قبل الميلاد. تم توحيد مصر العليا والسفلى، قبلها ما كانتش مصر موحده، ده اللي هو مينا موحد القطرين. مظبوط، ماشي. كانت الملوك في الفتره اللي قبل كده بتدفن في حفره تحت الارض. تمام. لما جاء ملوك الاسرات ابتدوا يفكروا
ان احنا عايزين ندفن بشكل افضل، بحيث ان هي في الحياه الاخرى تبقى افضل لينا. فكان بيتحفر حفره تحت الارض، حفره واسعه غرف، وفوقها بيتبني مصطبه. كان من الاول مصطبه طينيه، بعد شويه ابتدى يحصل ان المصطبه الطينيه دي تبقى عده مصاطب من الحجر، بحيث ان هو يدوم اطول فوق نفس المقبره، فوق نفس المصطبه تراكميه بالظبط. يعني. بالظبط، على اساس ان دي هتساعد الملك ان هو يصعد على الهرم ويلتحق اللي بالشمس، هو او كأنها يلتحق بالسماء. سلالم للجنة، أو بالظبط، سلالم سلم صاعد للسماء. الى السماء. بالظبط. بعد كده ظهر اللي هو الهرم المدرج، هرم زوسر المدرج، مكون من 6 مصاطب، وده كان اول بناء بالحجر، او اضخم بناء بالحجر في الوقت ده. بعد كده ابتدت فكره الاهرامات الكامله، او اللي هي ذا كومبليت بيراميدز، اللي هي بالزوايا الحاده. فابتدى هرم ميدوم والهرم المنحني، دول حصل فيهم اخطاء. حسب كل ده انا بتكلم حسب الروايه اللي هو الرسميه، القصة الرسمية. حصل فيهم اخطاء تلافوها في الاهرامات اللي بعد كده. الهرم الاحمر ابتدى يحصل ضخامه في المعمار، وابتدى الهرم يظهر بشكل متقن اكتر. اوكي. وبعد كده جاء بقى الهرم الاكبر، اللي هو كان يعتبر تتمه للتجارب دي كلها. وصلوا ان هو الهرم بشكله الافضل والاكبر، اللي هو الهرم الاكبر بتاع خوفو. ثم بعد كده ابتدت هرم خفرع، كان تقريبا في نفس حجم هرم خوفو او اصغر شويه. وبعد كده ابتدى يحصل تدهور شويه في بناء الاهرامات، ابتدت الاهرامات تصغر، ودخلنا على اهرامات الاسره الخامسه والسادسه تقل اكتر. كان دايما بيسند لنا ان هو بدافع التكلفه الاقتصاديه، عايزين نضغط. يعني الاهرامات دي حاجه مكلفه جدا. ماشي. مكلفه ووقت كمان، مكلفه ووقت وعمال فيلا نضغط التكلفه الاقتصاديه دي، فنصغر الاهرامات. الفكره الاصليه حول البناء الهرمي من ناحيه العقيده ان هو في الزمن القديم كانت الارض عباره عن ماء. ابتدى يحصل الجفاف للميه دي، ان هو بيسموها الماء الازلي. ظهر تبه كده صغيره من وسط الميه دي، سموها التل الازلي. التل الازلي ده هو كان فكره او بدايه فكره الهرم. حد شاف الظاهره دي، هي ظاهره وبتحصل كل عام مع الفيضان، ان الفيضان لما بيغرق الارض بعد شويه الفيضان لما بينحسر يبتدي يظهر بقعه كده او تباب. فالمصري القديم شافها فالهمته فكره بناء الاهرامات عشان يبقى على طول فوق الميه حتى لما يحصل فيضان يعني. علشان هو بيعتقد ان دي بتوصله للشمس، بتقربه اكتر، بيلتحق برع. فهو دول العمودين اللي قائم عليهم فكره العقيده الهرميه، اللي هو التل الازلي، عشان كده كان بنى الهرم على شكل تل او جبل. أوكي. الحاجه الثانيه ان هو مرتبط بالشمس عشان يلتحق برع ويخلد ويوصل للسماء. وده ايام الاسره الوسطى ابتدى عملوا الهرم اللي هو المكتمل بقى، اللي هو الاسره الرابعه من الدوله القديمه. طيب، فالاسره الرابعه دي يبقى كده المفروض الهرم لو احنا بنفس المنهج ده، الهرم اتبنى امتى؟ ايه اللي بيتقال دلوقتي؟ يعني ما هو هرم في اهرامات كتير. انا بتكلم على اهرامات الجيزه. اهرامات الجيزه حوالي 2500 قبل الميلاد تقريبا. 2500 قبل الميلاد. ماشي. التفكير ده كل ده احنا كل ده بنتكلم دلوقتي. انا عارف ان في راي اخر الموضوع ده. مش 2000 خالص. ماشي. فاحنا كده عرفنا مين وامتى وليه. مظبوط. في حاجه تانية؟ ازاي بقى؟ وان هي مقابر. ازاي بقى اتبنى؟ ازاي برضو النظريه الرسميه ان هو استعملوا الادوات ازاميل النحاس والحجاره في قطع الحجاره من المحاجر ونقلها على اطواف خشبيه او سفن خشبيه الى منطقه الجيزه، وبعد كده رفعها سواء بروافع خشبيه او على الرامب منحدرات. ان هم كانوا عاملين رامب حوالين الهرم كله. في اكتر من نظريه بقى. في رامب اللي هو المستقيم ده على طول دايركت الهرم، وفي حوالين الهرم، وفي خليط من ده وده، وفي الميه، وفي هيرودوت اتكلم عن روافع خشبيه. يعني في الحته دي ممكن، يعني لو سالت 100 واحد هتلاقي 100 راي، لانه يعني في نظريات كتير جدا في حته كيفيه بناء الاهرامات. لكن كلها تتلخص في ان بناء الاهرامات تم بالوسائل البدائيه التقليديه اللي كانت متاحه في الوقت ده. واتبنى في كام سنه؟
يعني حسب هيرودوت 20 سنه. 20 سنه م. اللي هو في وقت الحاكم اللي هو انا هموت فانا هتدفن جوه. مظبوط. ماشي كده، يبقى احنا كده بتهيالي عملنا استرجاع لايه هو اللي مفهوم بتاع اللي موجود النهارده في الكتب بالظبط. المدرسيه والكتب اللي بيدرس في الجامعات والمراجع. اللي هو اللي احنا كلنا واخدينها يعني. احكي لي بقى الناحيه التانية، ايه الفكر المختلف؟ الفكر الحديث، الفكر الحديث، كونسبيرسي، المؤامره. الفكر الحديث يعني مس اكتر من نقطه بقى في الحته دي، خاصه بالعمر، خاصه بالادوات، خاصه بالوظيفه. والسبب والزمن. بالظبط. يعني الاربع اسئله اللي احنا جاوبناهم، لا هو بيطرح 4 اجابات تانيين. تمام. ممكن نبدا بقى، يعني خلينا نبدا بواحده بس، اللي هو يعني هي المشكله بدات من ناحيه التسلسل. في مشكله في التسلسل، اللي هو دايما الملك بيحاول يقدم احسن حاجه، يشوف افضل حاجه من اللي قبله ويحاول يعملها. فالمفروض ان هو بعد الاسره الرابعه اللي هي اهرامات الجيزه، ليه حصل انحدار في عصر الاسره الخامسه والسادسه لدرجه ان الاهرامات حجمها صغر وبقت اضعف. الدكتور احمد فخري مثلا وصف ان اهرامات الاسره السادسه وصفها بعصر الانحطاط، يعني من شده ان هي تقشف، نزلوا خالص. مش كده وبس، ده بعد كده مثلا في الدوله الحديثه لغوا فكره بناء الاهرامات خالص. طيب اذا كان الاهرامات مهمه، ليه مش كل الملوك بنوا اهرامات؟ ما دي سؤال. يعني اذا كان الهرم مهم قوي لدرجه ان خوفو وخفرع وسنفرو دفعوا التكاليف الضخمه دي لبناء الاهرامات. هو في كام هرم؟ مش يعني حوالي 120 باين. حوالي 120. في كام بقى ملك؟ في اهرامات، ما هو مش كل الملوك لهم اهرامات. ما ده اللي انا بساله، قصدي في الفرق كبير يعني، قصدي في مثلا 2000 ملك مثلا في 120 هرم. لا يعني مثلا ممكن نقول من الدوله القديمه مش كل الملوك، انا مش هقدر ارد رقم مظبوط، بس خلينا مثلا في الاسره الرابعه في ملكين مثلا من الاسره الرابعه ما لهمش اهرامات مثلا. ماشي. عشان دول كل اسره بيبقى فيها كذا ملك. انا بس بحاول افهم ايه الفرق يعني. ايوه انا فاهم قصدك. لا في ملوك ما لهمش اهرامات يعني. ماشي. وده برضه لغز تاني، ان هو مثلا الملك شبسسكاف رغم ان هو ابن منكورع وكان عنده القدره الماديه ان هو ابن هرم، راح بنى مصطبه، لغى الفكره أصلاً. لغى الفكره. فلو كانت الاهرامات مهمه ما بناهاش ليه؟ ولو كانت مش مهمه اتكلفوا للتكاليف الضخمه دي. ده بقى ماشي. حلو. ليه بقى؟ ما انا شوقتني. انا لازم اطرح شويه اسئله. شوقتني. ماشي. تيزر، انا عمل لك بس تيزر. هو لو مش مهمه بنوها ليه، ولو مهمه الباقيين ما بنوها، ومش هقول لك ليه طب وامشي. ايه؟ سلام بقى يا جماعه. لا هو الاجابه القصيره اللي احنا ممكن نستفيد فيها بعد كده ان هي مش شرط الهرم يبقى مرتبط بملك معين. يعني ممكن يورث يعني مثلا، او مجموعه، هو بيفيد مجموعه مش بيفيد شخص بعينه. تمام. ماشي. من الاسئله برضو التانية اللي هي ده موضوع التسلسل، ان هم قالوا لنا ان اللي هو زي ما قلنا المصطبه كبرت بقت هرم مدرج، بقت هرم كامل الى اخره. بس في الاسره الاولى، يعني الكلام ده كان ممكن نصدقه لحد سنه 1937. سنه 1937 حصل كشف المفروض يغير بقى فكره التسلسل دي. ايه اللي حصل؟ واحد اسمه والتر إيميري، ده بريطاني اثري، اكتشف هرم مدرج من الطين يعود للاسره الاولى. خد بالك احنا بنتكلم على هرم زوسر ده الاسره الثالثه، انما من الاسره الاولى كانوا بانيين هرم مدرج وهو سماه هرم مدرج، هرم طيني مدرج. معنى كده ايه؟ ان هم كانوا اصلا في الاسره الاولى عارفين فكره العقيده الهرميه. وصل للهرم، ايه اللي خلاه بعد ما وصل للهرم وبناه وفهم يعني ايه ان هو يرجع تاني يدفن تحت الارض، طالما ان هو بقى وصل للسماء وحقق طموحاته والتحق برع، لغى الفكره خالص وبعدين رجع تاني يدفن تحت الارض. هل الهرم يعني مهم ليهم ولا مش مهم؟ فالتسلسل المفروض بقى يتغير بعد سنه 1937. الحاجه التانية المرتبطه برضو بالسؤال اللي هو ليه في ملوك ليهم اهرامات وفي ملوك، ده في المشكله اكبر ان في ملوك ليهم اكتر من هرم. يعني مثلا سنفرو ينسب ليه على الاقل 5 اهرامات، ملك واحد منهم 3 اهرامات عملاقه، واحد في ميدوم و2 في دهشور. طب ليه ملك يبني 3 اهرامات
ما دي كلها الاسئله اللي هي خطرت في بالنا. طب واحنا لقينا في اي هرم من الاهرامات دي لقينا اي موميات؟ خليني اقول لك بقى يعني جمله: في جميع الاهرامات المكتشفه لم يعثر على دفنه واحده اصليه. بس ما كان في سرقه حراميه قبور. دي بقى الاشاعه التانيه بقى. وفي اللي بيقول لك انه لو بنى 5 اهرامات، لان هم كانوا على طول عندهم الاعتقاد بتاع السرقه، وان هو بيطلع لرع بحاجته بالمركب وبالذهب وبكل الحاجات دي، فكانوا عارفين ان بيبقى فيه سرقه، فكانوا بيعملوا زي مكايد او كمين، فاللي هو 5 اهرامات بس هو انا في واحد منهم مثلا. تمام. لو كانت الاهرامات مقابر، ما وظيفه المقبره؟ وظيفه المقبره الحفاظ على جثمان صاحبها. لو كانت الاهرامات مقابر، فهي افشل سلسله مشاريع اتعملت في التاريخ، لان جميعها كلها اتسرقت. يبقى انت يعني المشاريع دي كلها مشاريع فشلت. الحاجه الثانيه موضوع التمويه. كل الاهرامات دي فيها يعني في حالتين ينقضوا الكلمه اللي حضرتك قلتها دلوقتي، اللي هي لان في اهرامات عثر عليها كانت مغلقه، سيلد. التابوت كان سيلد، مقفول بالجبس بالاستر بتاعه. حاجه ملاط او جبسوم او جبس، كلها تدي نفس المعنى. الهرم ده اتفتح والتابوت اتفتح. انا يمكن حكيت القصه دي في اكتر من بودكاست قبل كده، كنا نقولها تاني بسرعه. مثلا هرم دكتور زكريا غنيم اكتشفوا وقعدوا عده اشهر لحد ما وصلوا لحجره الدفن، وابتدى يفتح في التابوت تحت عدسات التصوير، ولما فتح التابوت لقى فارغ، وقال جمله ان هذا الهرم لم يستخدم، ان هذا التابوت لم يستخدم في الدفن. وعندنا حاله تانية اللي هو هرم زاويه العريان. ففي حالات. بس انت هو مسميه تابوت؟ هو مسميه هل هو تابوت؟ مش عارف، هو مسميه تابوت فعلا. طب هل هو شبه؟ جرت العاده ان هو يسمى تابوت. هل هو شبه التابوت اللي كان بيستعمل عادي وبنلاقي فيه المومياوات؟ انا بالنسبه لي التابوت يعني على شكل جسم الانسان ده، انا اقول عليه تابوت، اللي هو من بره على شكل مش حجره، على شكل شخص. انما معظمهم كده دلوقتي مستطيل صندوق كده، عامل زي الصندوق. ماشي. ففي اهرامات تمام عثر عليها مغلقه، ما اتسرقتش، ومع ذلك ما لقيناش فيها وفاضيه. فاحنا كده دي كل الاسئله اللي احنا ابتدت منها يطلع احنا ليه ابتدينا نفكر اصلا في التفكير الجديد. ايوه اوكي. في كمان تحليلات بقى ابتدت تحصل في ال 20 او 30 سنه الاخيره، وقالت لنا ان هو في حاجات ما ينفعش يعني ليه بيعملوا الكلام ده في المقبره. مثلا الممرات. هي الممرات دي على فكره لو حد دخل جرب يخش يعني انا عارف ان المشاهدين لو حد جرب يخش اي هرم مش هيتوه خالص. يعني هو الهرم انت ممكن في اهرامات هو وان واي، هو ممر واحد انت شايف كل حاجه وتوصل لاخره ومقتب كده وداخل بالزبط. اصلا مش معمول، وعلى حسب ما يقال ان الاجسام كانت كبيره وفرعه، هو اصلا بتاعته صغير قوي على بني ادم يعني. مظبوط. يعني لازم تفضل مقتب كده ونازل. انت ممكن تلف كله على بعضه في تلت ساعه، يعني مش الموضوع مش صعب يعني. ففكره المتاهه برضو مش دقيقه. كمان موضوع ان هو انعدام الكتابه جوه. هم دايما قدماء المصريين كان لازم يكتب جوه مقبرته، لازم يكتب اسمه، يكتب الصلوات، يكتب الحاجات الجنازيه، خصوصا ان في الاسره الرابعه، ما دي بقى الحاجات. الاسره الرابعه ابناء واحفاد خوفو كاتبين في مقابرهم. اصلا كاتبين في مقابرهم. انت ليه الملك نفسه بقى اللي هو الكبير بتاعهم، كبير العيله، ليه مش كاتب في ما هو انا لو بنيت كل ده على الاقل هكتب اسمي بقى في الاخر بقى يعني. اكتب نصوص جنائزيه، اكتب صلوات، اكتب كذا. في ناس بقى بتستند لمتون الاهرام. خلينا نقول متون الاهرام دي مجموعه من النصوص والمتون الجنائزيه اللي مكتوبه، اللي عثر عليها داخل بعض اهرامات الاسره الخمسه والسادسه. ايه متون دي؟ متون يعني الكتابه، صلوات، تكست مكتوب كده على الجدران بتاعت بعض الاهرامات. تمام. وقالوا ان المتون دي لو حد قريت يعني اكتر من نسخه ليها، ان هي المتون دي بتقول ان الاهرامات مقابر. اول حاجه ان المتون دي في عصور متاخره نسبيا، اللي هي من الاسره الخامسه والسادسه، ما لهاش دعوه بالاسره الرابعه واهرامات الاسره الرابعه. فممكن يكون بعض الاهرامات استعمل كمقابر، ما فيش اي مشكله. يعني احنا حتى لحد النهارده في العصر الحديث هرم مقبره بنت على شكل هرم، انور السادات الله يرحمه.
على شكل صح. على شكل هرم. في طريق النصر. فاهمني؟ فوارد ان يكون بعض المقابر بنت اهرامات ما فيش مشكله، بس حاجات صغيره، حاجات متوسطه، حاجات مكتوب فيها نصوص جنائزيه. او مثلا هم استعملوها بعد كده، حتى لو هرم قديم يستعملوه بقى في- كمقبره يعني. مظبوط، في حاجات كتير يقعد يستعملها. ولكن مثلا في نص من متون الاهرام يلغي موضوع فكره ان مثلا هرم خوفو ده مقبره. ايه النص؟ الجسد للارض والروح للسماء. احد متون الاهرام الجسد للارض والروح للسماء. معنى كده ان الدفن لازم يتم فين؟ في الارض. ودي فعلا من الاف السنين احنا بنعمل كده، بندفن في الارض. هرم خوفو غرفه الدفن او الغرفه الرئيسيه على ارتفاع 40 متر من الارض، من سطح الارض. من سطح الارض. بس هو في كذا غرفه في خوفو صح؟ بس هو في واحده اللي هي متعارف ان هي غرفه الملك اللي فيها التابوت اللي هو قيل ان هو اتدفن فيها. هرم الاحمر سنفرو الغرفه الاخيره اللي هي معروفه ان هي غرفه الدفن برضو على ارتفاع حوالي 10 متر. فيبقى اذا هنا في هما بيكتبوا حاجه ويعملوا العكس ولا ايه؟ فدي كلها وحاجات تانية يعني كثيره، يعني بصراحه اضعفت كتير موضوع فكره المقبره. وابتدى في تحليلات ودراسات تظهر ماشي، على الحاجات اللي جوه. يبقى تعالى نبتدي بقى كده. ليه؟ بقالك تلتها بتشوقني. ليه بقى بقى. بنوه بقى؟ انت في الفكر الحديث ليه بنوا الهرم؟ هو مش مقبره، هو ايه؟ كل هرم يعني إيه؟ اولا الاجابه دي عشان نجاوبها صعب ان انا اجاوبها دلوقتي اقول بصراحه، بس ليها اجوبه يعني، مولد كهرباء ليها مش عارف ايه. هنشوف هنحاول نوصل ليها. لكن برضو اللي حابب يستفيد فيها في كتاب خرج مؤخرا اسمه جيزا ذا تسلا كونكشن. ده الجزء الثاني. جيزا ذا تسلا كونكشن. جيزا ذا تسلا كونكشن ده الجزء الثاني من كتاب كان صدر سنه 97 اسمه جيزا باور بلانت لمهندس اسمه كريستوفر دان. جيزا ذا تسلا كونكشن ده انا كاتب المقدمه بتاعته وساهمت في بعض النقط في الكتاب نفسه. هيديك اجابه يعني شبه كامله على تفاصيل اللي جوه الهرم، كل حاجه بتعمل ايه. بس دي يعني انت وناس تانية كتبتوه ولا؟ هو المؤلف كريستوفر دان ده المؤلف الرئيسي. انا ساهمت في حاجات بس يعني اللي هو في الاكنولوجي عمل لي شكر ليه، وساهمنا في بعض النقط، وناس تانية برضو ساهمت في نقط تانية. وممكن يخشوا يتفرجوا على السلسله بتاعتك على يوتيوب. احمد عدلي هتلاقوا الشانل بتاعته، عنده سلسله محترمه يعني مفصص فيها التفصيص اللي انا ما فهمتوش، محطوط مجهود مخيف. بس هو يعني ان شاء الله انتوا تفهموه. مظبوط. اللي بزي بنية الاهرامات حاولنا يعني برضو انا بعتبر ان ده يعني خدش السطح، يعني احنا جاوبنا عرضنا الحاجات بس خدشنا بيها السطح. خلينا نحاول يعني نفكر سوا كده. هو كل هرم تصميمه مختلف عن التاني. تصميم مختلف معناها اداء عمل مختلف. تصميم داخلي ولا خارجي؟ تصميم داخلي مختلف. يعني بشكل بسيط انت دلوقتي عايز تروح من هنا لاخر الشارع مثلا او لمدينه تانية، فانت ممكن تركب عربيه او ممكن تاخد الموتوسيكل. الاثنين بيؤدوا نفس الغرض، بس آلية العمل ده مختلف وده مختلف. فالاهرامات نفس الكلام، آلية العمل من جوه مختلف. الاهرامات ممكن يعني افضل تشبيه ليها ان هي آلة حجريه عملاقه تؤدي وظيفه او عده وظائف، ولذلك كان لازم يتحط فيها مجهود ضخم جدا، لان هي هتخدم مجموعه كبيره من الناس. آلة. الاهرامات آلات. ماشي تمام. لو بدأنا مثلا خلينا عشان اتكلمت في الهرم الاكبر ممكن نبدأ بالهرم الاحمر. اي حد هينزل الهرم الاحمر اللي في دهشور اول ما تنزل هتشم ريحه غريبه، ريحه نفاذه منفره. هو دايما كان يقول ان دي ريحه الوطويط، فضلات الوطويط. بس لا، مين هو معلش يعني المتعارف عليه حتى مسمينه هرم الوطويط. لما تخش انا اول ما دخلته بقول لهم يا جماعه الريحه دي ريحه امونيا، دي ريحه نشادر، ريحه نفاذه. لما جت بعد كده قريت التحليلات، في مشروع اسمه سيدا، ده مشروع روسي بقى له حوالي 15 سنه شغال في الاهرامات، وعمل تحليل لمكونات الهرم الاحمر. تمام. من ضمن العناصر للاسف التحليل ده لم ينشر رسميا، وممكن نقول يعني في اسباب وراء عدم نشره، لكن هو موجود. لو من ضمن المواد
لقوا عنصر الثيريوم، عنصر اسمه الثيريوم ده عنصر مشع أصلاً. تمام. وعناصر تانية مركبات حديد، كالسيوم، وهكذا. اذا فواضح ان كان في وقت من الاوقات كيماويات بتتضخ جوه، ودي اللي سببت ان هو الريحه مترسبه على الجدران، او السوائل مترسبه لحد النهارده على الجدران، والريحه نفاذه. بس مش دي المفروض حاجه سهله تتثبت؟ لو حد خد عينه يعني تتثبت لو بسهوله دي. سمحوا لك بقى انك تنشر. فهو هو مش مسموح. اي نشر بيحصل لازم يتم بموافقه وزاره الاثار. بس ده عمره ما حصل قبل كده ان اتعمل حاجه زي كده تبع وزاره عمرها؟ لا، في حاجات نشرت، يعني مثلا في تحليلات حصلت على غرفه الملكه. لا، ما اتكلم على الغرفه دي او غرفه القصه دي بالذات. على الهرم الاحمر. الهرم الاحمر دي عمرها ما حصل. والكيميكالز او الكيماويات السبستنس اللي كانت موجوده دي مخلوطه في البناء نفسه، في الجدار وفي مترسبه على الجدران، ولا لقوها جوه؟ مترسبه على الجدران الداخليه للغرفه. الداخليه. ففي حاجه ممكن كانت حاجه بتصب جوه. تمام. فجايز ان هي تبقى فكره ان هو كان في مجموعه من الكيماويات بتتحضر جوه. هو الامونيا عموما احنا بنستخدمها في ايه النهارده؟ فيرتلايزيشن، تخصيب الارض، تقويه الزرع، وهكذا. الهرم الاكبر ممكن نروح بقى حته تانية. الهرم الاكبر دي كان اللي اشتغل عليها كريستوفر دان، وان هو بناء بينتج، بيطلع منه الكترومagnetic انرجي، طاقه كهرومغناطيسيه بتغطي مساحه واسعه من منطقه الجيزه. خلينا برضو نفصل شويه عشان ممكن ايه اللي دخل الحجاره في الهرم في البتاع. الهرم الاكبر بيطلع طاقه بتغطي كهرومغناطيسيه، بتغطي جزء كبير من الجيزه. مظبوط. لكنها ويمكن اكتر من كمان من الجيزه. وده اثبت؟ ما هو ولا ده في ورقه منشوره بتعمل كده. في ورقه منشوره ان الهرم الاكبر له القدره على تجميع الطاقه الكهرومغناطيسيه اللي موجوده في الجو وتركيزها. انا هحتاجك اصلا تبعت لنا الحاجات دي كلها عشان نحطها للناس في اللينكات، هبعتها لك عشان لو حد عايز بقى مجهود ذاتي بعد كده. وفي تحليلات حصلت جوه، مثلا زي ما قلنا غرفه الملكه، ان في مواد مترسبه، كالسيوم كربونات مترسب على الجدران. طب هو ده جه منين؟ تمام. ترسبات، مش مجرد الحجاره. فممكن برضو اللي قدمناه ان هو كان حصل غرفه تفاعل جوه في غرفه الملكه، في سائلين كانوا بيدخلوا من الخارج، سلفوريك اسيد. من الممرات دي من ولا الممرات. من الاخرام اللي في لا، من الممرات، من شفتات موجوده في الجدار. تمام. في دي ودي حتى نشر عليها دكتور امريكي اسمه بريت كون نشر عليها ورقه في مجله نيكسس. تمام. عدل فيها شويه مجموعه من المعادلات، ابتدى يعدل شويه في الكيماويات، لكن هو المتفق عليه ان هو في هيدروجين كان بيتولد جوه، لكن ممكن اختلاف المواد ممكن يكون حصل، يعني بدل سلفوريك اسيد هيدروكلوريك اسيد، انما كان في اسيد بيتولد من جوه. فانت اللي انت بتحاول تقوله في الاول مبدئيا كده ان دي الفكر الجديد، ان دي مش مقابر، دي آلات. مظبوط. آلات بتنتج طاقه كهرومغناطيسيه. والدليل على كده الكيماويات اللي بيلاقوها جوه في الجدار الداخليه. بالظبط، انا بحاول ابسط على والتصميم الداخلي للهرم. مظبوط. ماشي. فاحنا دلوقتي انت وجدول طاقه، لما بتقول طاقه كهرومغناطيسيه عشان بتهيألي الناس تتخيل اكتر، اكنه من الاخر كهرباء بس واي فاي مثلا ان انت بقيت فجاه كهرباء بتجيلك من غير ما انت بتحط اي كوبس في اي حاجه، صح كده؟ ممكن نبسطها. فانا لما اقرب منها، لو مثلا ماسك لمبه هلاقيها بتنور لوحدها مثلا. ايوه، تمام، بشكل مبسط خالص. هو طبعا ما كانش فيه حاجه الكهرباء، يعني بعد قصه تانية بقى. انا كنت هسالك السؤال ماشي في الجيزه بس معلش خوفه بس هو بيشحن جوه حد داس على الزر. لو انت جبت النهارده في خواص للجرانيت ابتدينا نكتشفها بس في اخر 15 سنه. الخواص دي ما كانتش معروفه زمان، يعني احنا بالنسبه لنا حجر الجرانيت ده حجر. انما في واحد اسمه فريدمان فرويند نشر ورقه بير ريفيود متراجعه على كيفيه توليد الكهرباء من الجرانيت مباشره. جاب عمود من الجرانيت طول 4 متر. التجربه دي احنا ممكن نعملها لو عندنا الادوات الكافيه. جاب عمود جرانيت 4 متر سلاب، وصل سالب وموجب في اوله واخره، وابتدى يضغط عليه بقوه 10 طن. كل ما يضغط الامبير يطلع.
يخفف الضغط الامبير ينزل. تمام. هو يعني ظاهره معروفه اسمها بيزو الكتريك افكت، موجوده في الاحجار الكوارتزايت، ان هي بالضغط بتبتدي تطلع الكهرباء. بس ما فيش اي حاجه بالحاجات دي، لقوا اي برديه، اي حاجه بتكتب اي حاجه على الحاجات دي؟ تقول ان الاهرامات آلة يعني؟ ما هو احنا محتاجين بقى ان نفكر بطريقه مختلفه شويه. يعني انا ما تنتظرش ان هو يكتب لك حاجه تبقى واضحه. ليه؟ هو دي طريقته. وممكن خليني اضرب لك امثله ان هو هو مين؟ مصر قديم. مم. هضرب لك مثال. مثلا الهرم الاحمر اسمه خامر. ذا شاينينج بيراميد، الهرم اللامع او المشرق خامر او المتلألئ. ماشي. والهرم المنحني اسمه خامر ريسيت، الهرم المتلألئ الجنوبي. طب هو متلألئ ليه؟ ايه سر الاسم؟ اكيد عشان كان متلألئ بقى زمان. ممكن. هو الهرم المنحني مش كان عليه ايوه على البتاع ده. الهرم المنحني مثلا كان عليه احجار موجوده لحد النهارده متناثره اسمها احجار مايكا. احجار المايكا دي، كلمه مايكا اصلا باللاتيني معناها تشاينينج ستون. فهو كان بيتكسي بمايكا كجزء من وظيفته، اللي انا ممكن اقول لك ان انا مش عارفها بشكل كامل، بس ان ده ردا على سؤال كريم. ممكن يبقى له علاقه بانعكاس الضوء في مش عارف حاجات كده يعني. لا، ان هو ليه علاقه بوظيفته. ليه علاقه بوظيفته. الجرانيت مثلا يعني في نص، ودي عرضناها في الحلقه، عده نصوص على المسلات. مثلا مسله تحتمس الثالث، قمتها من الذهب واضاءت بجمالها وسط. اضاءت انارت. فهو فانا ممكن اقراها اقول طب ما هو بيتكلموا هو يا جماعه على الاناره. ممكن واحد تاني يقراها ده شعر، يقول لك ده بس او انعكاس الضوء. بالظبط. او انعكاس الضوء على حاجه على السطح. فاهم؟ فحسب انت بتبص لها. انت داخل اقول لك هي كيمو منور النجوميه دي اكيد انت مش منور ولا حاجه يعني، انت عادي جدا. فحسب انت بتبص لها ازاي. يعني برضو على مسله سيتي ملأ اون بالمسلات المضيئه كده، مكتوبه كده في مسله اون بتاعت سيتي. فانت برضو على المسله وفي نصوص لحتشبسوت نفس الكلام على المسله، اضاءت الارضين على المسله، ومسله معموله من الجرانيت. واحنا عارفين ان الجرانيت ليه الخصائص دي، بس احنا لسه زي ما قلت لك. هي مثلا ورقه فريدمان فرويند، هل في حاجات تانية تظهر في قريب؟ في حاجات هتظهر قريب اكيد. كون ان احنا بقى مش عارفين، او ان احنا على قدنا، او امكانياتنا على قدنا، ما ينفعش بقى اطلع اقول ايه ده سودو ساينس. فاهمني؟ بس احنا ليه مش عارفين يعني؟ احنا عندنا الحاجات كلها موجوده على ارضنا، والعالم كله عنده فضول رهيب انه يحلل ويعرف ويعمل ويكتشف وكده، وفي بعثات وفي حاجات بتحصل اوريدي. بس انا بحس الموضوع مكتوم شويه. فاهم قصدي؟ هي لان البعثات دي بتتكلف فلوس كبيره، فانك تعمل حاجه وتنظم حاجه برضو بتبقى صعبه. بس احنا بقالنا 200 سنه بنحل طلاسم. ايوه. ليه ما نجيبش اخر الحوار ده؟ ما هو انا يعني مشروع سيدا ده انا لحد دلوقتي متضايق ان النتائج ما اتنشرتش، بس انا اظن ان ما حصلش اتفاق على النتيجه. يعني لا، النتيجه دي مش هينفع تتنشر. طب انا عندي سؤال تاني. مين اللي مسؤول؟ مين اللي بيقول؟ انا توقعي برضو، انا مش متاكد، لكن هو في اي بعثه بتحصل لازم بيحصل اتفاق بين الجهه ووزاره الاثار ان اي نتائج قبل ما تنشر لازم يتفق عليها من الاطراف المعنيه كلها. فلو واحد مثلا شايف ان لا ده انا مش موافق ان ده يتنشر، او شايف ان هو يعني مش ساينتفك قوي، مش هتنشر. وده ممكن يكون حقيقي، ممكن يكون هو فعلا الداتا اللي طلعت مش الطريقه التحليليه بتاعتها في الاخر مش كل الناس تتفق عليها. ده بيحصل. بيحصل في اي بحث علمي يعني. حاجه مش حاجه يعني وارد. طيب بس مش معنى كده ما تتنشرش. مش ممكن تتنشر ويتقال فيها ان فلان غير متفق عليها، موافقه جماعيه ولكن كذا كذا. فهي ما اتنشرتش اصلا. مش ان هي ما اتنشرتش بشكل رسمي، هي ما اتنشرتش اصلا. ما اتنشرتش اصلا، جت يعني وصلتني بطريقه واحد يعرف حد جوه. ماشي كده. طيب دلوقتي احنا طيب عشان بس انا بحاول عشان ما خليناش نجري قوي. فاحنا قلنا خلاص ان دي آلة كهرومغناطيسيه، علشان والسبب ان احنا بنقول كده ان احنا لقينا حاجات ادله كيميائيه
ايا كان بقى ان هم في الجبل الاحمر، في هرب. ولا سوري قصدي في الهرم الاحمر، ولا في اوضه الملك، الاوضه اللي هي بتاعت الملكه. كل دي الاسباب ان احنا ابتدينا نقول ايه ده في سر كيميائي او حاجه كيميائيه احنا مش عارفينها. مظبوط. جميل. ازاي بقى بنوا الكلام ده كله والعلم ده كله في وقت قديم قوي كده، لدرجة ان انت بتتكلم ان هي حاجه ان هم بقوا عارفين يعملوا طاقه من اللاشيء او من، فاهم عايز اقول ايه يعني؟ العلم ده جه منين او امتى اصلا؟ تعال نبتدي بامتى مبدئيا. هو مبدئيا يعني فكره بس احنا كده خلصنا السبب الكيميائي. لا، اصل هو احنا في الاول كنا بنقول ان هو لو هو مش مقابر هو ممكن يبقى آلة. بالظبط. هل ممكن يبقى حاجة تانية ولا احنا كلنا لا. في التفكير الحديث لا بنلعب ممكن. حوالين حلو الآلة؟ السؤال. لا انا ما عنديش مشكله، انا يعني اوبن جدا. لا هو بيسألك يعني التفكير الحديث هم ده اللي هم متفقين عليه ولا في حاجات تانية بقى كمان؟ لا هو يعني ممكن يبقى في حاجات تانية، ما فيش مشكله. بس المتداول يعني. الاكثر شهره ان هي آلة. ان هي آلة. مفيش بقى احتمالات ان هو مثلا كائنات فضائيه مثلا، اي حاجه سفن فضاء لا في بقى ناس في كل حاجه. لا في كل حاجه يعني، بس هو لا الاكثر قبولا او انتشارا حتى بين اللي هو اوكي. فاحنا ما بين ستريم المقابر وان الاهرامات آلة. تمام. القديم والحديث او الصحيح والخطأ او الخطأ والصحيح على حسب بقى احنا هنكتشف بقى. فاحنا دلوقتي داخلين بقى في طريقة او الطريقة. تعال نبتدي بحاجة فيهم. انا بس بحاول احنا قلنا 2500 سنة ابتدوا يبنوا كمقابر. في التفكير الحديث. في التفكير الحديث بقى امتى؟ تعال ناخدها واحدة واحدة. اكتر من 10,000. اقدم من الاسرات. اللي هي ايه يعني مثلا؟ يعني بنتكلم في فترة من 10,000 سنة، ممكن مع هامش 12,000 سنة، 8,000 سنة، يعني في الرينج ده. ماشي. يعني طب واحنا عرفنا ده مش ازاي؟ هنقدر نحط رقم ثابت. عرفنا ده ازاي؟ ممكن عرفنا ده ازاي؟ هو اللي حط الفكرة دي واحد اسمه روبرت بوفال، ده مهندس مدني بلجيكي. لما كان بيزور المتحف المصري بص على اللوحة، خد باله ان في تطابق بين اهرامات الجيزة ونجوم الجبار، نجوم حزام اوريون. نجوم الجبار نجوم حزام اوريو. اوريون او بالانجلش انا قلت ايه اوريو ده؟ بالانجلش ممكن تبقى اورايون. بالانجلش ايه؟ اورايون سبلت. ماشي. مش دي اللي عشان ما كانتش في صف واحد باين؟ ايوه بالظبط، كان في شيفت في الثالث، فهو قال لي الشيفت ده حصل ليه؟ طب ايه الحاجه اللي فيها شيفت؟ مش عارف يعملوا يعني على خط واحد بالظبط. فراح لقى بالصدفه، او لما درس متون الاهرام وكان بيراقب النجوم، شاف ان نجوم حزام اوريون 3 في شيفت النجم الثالث. تمام. وبالمناسبه برضو الشيفت ده قصدك ان هو عشان الثلاث اهرامات مش ماشيين على نفس الخط بالظبط، في واحد ثالث اللي هو تحسه مترحل شويه. مظبوط. ماشي. في الرسمه في دلوقتي ده الحقيقه على الارض يعني. بالظبط. على الارض هم مترحلين سن، اخر واحد مترحل سن، فهو بيفكر ليه هم مترحلين. تمام. الطبيعي ان هو يبنيهم على خط واحد. ماشي. فبس يعني بدأ يمشي في السكه دي، ان هو طبعا لتصميم موحد، اكيد كان في تصميم اتحط وهم مشوا عليه. ماشي. لقى ان هو نجوم الجبار، وابتدى يمشي في المتون الاهرام. ومتون الاهرام ذكرت بشكل كبير جدا التحاق الملك بنجوم الجبار، اللي هو كان اسمه ساح. ان الملك هيلتحق بساح اللي هو اورايون، اللي هو كان اوزير كان ساكن في النجوم، فهو بيصعد له. ففي علاقه نصيه بين الاهرامات فعلا وبين نجوم الجبار. يعني الموضوع مش ملوش اثر، لا في علاقه نصيه. فابتدى هو يحاول يفهم من الثلاث نجوم دول هل هم فعلا بالظبط نفس الاحداثيات او نفس الشكل بالظبط زي الهرم. جات له فكره مجنونه كده، ان هو عايز يرجع بالزمن بناء الاهرام عشان يشوف شكل السماء، طالما ان هم يعني بيبصوا للسماء وكل حاجه للسماء. فايه المانع نرجع نشوف شكل السماء سنه 2500 قبل الميلاد؟ ايه ده، انا فهمت الحته دي على فكره. عجبتني الحته دي، عبقريه. يعني هو شاف الرسمه وقال لك دول شبه النجوم بالجبار، وقال لك انا هشوف بقى امتى في الزمن زمان، لان النجوم بتتحرك. فانا هشوف امتى بالظبط كانت المقاسات دي، ويبقى هو الاهرامات اتبنت في السنه دي مثلا او في الزمن ده بالظبط كده. بوم. هي فكره بره الصندوق خالص. بوم. فكره جبار. طيب فهو رجع فعلا بالبرنامج فلكي، والبرنامج ده اي حد ممكن
سواء ممكن يعتمد على برنامج او غير برنامج. يعني انا لما اعتمدت على برنامج، يعني الكمبيوتر بيسهل الدنيا. فانا فعلا ان هو لا، ما فيش تطابق في سنه 2500 قبل الميلاد، في انحراف شديد. يعني مثلا لو فرجع اكتر بقى، قعد يرجع لحد ما قعد يرجع، كل ما يرجع يلاقي الدنيا بتقرب. لا التطابق حصل امتى؟ 10500 قبل الميلاد. طبعا يعني كانت 10500 قبل الميلاد. قبل الميلاد فعلا. ده تطابق، حصل تطابق بين اهرامات الجيزه والنجوم. بس ومعلش ممكن تقول لي ايه النصيه اللي خليته اصلا تقول ان في علاقه ما بين النجوم والاهرامات اصلا؟ ده معناه بقى ان ولا خوفو بقى ولا الاسره الرابعه ولا كل الكلام ده ولا الاسره الرابعه من 10000 سنه؟ لا ان الكلام ده كله اتعمل قبلهم بقى. ما انا فاهم، ان هو قصدي ليه بقى خوفو ومسمينه؟ ما ده بقى اللي هو هيقوله لنا بقى. هجاوب لواحده واحده. معلش انت قلت سؤال ايه الحاجه النصيه؟ انت كنت بتقول بس هو كان في حاجه نصيه خليته اصلا ان بيقول ان في علاقه ما بين الاهرامات والنجوم. أيوة. ايه هي؟ معلش في اكتر من نص من متون الاهرام. مثلا نشيلنا واحد بس حتى منه. مثلا في نص للملك ها قد جاء مثل أزير، للملك ها قد جاء مثل ساح او اورايون. بتوصف، بتقول على الملك كده. ما تشرح ايه؟ مين تاني؟ هي بتوصف بتكلم الملك المتوفي. او في نص على الجدار بتحكي على الملك. ها قد جاء مثل أزير. يعني ايه أزير؟ أزير اللي هو أوزيريس. اوكي يعني جاء مثل الايه، سيد الغرب او المتوفى. ماشي. ها قد جاء مثل اورايون. مثل اورايون ده اللي هو اورايون بيلت. ماشي اورايون بيلت ده نص في نصوص كتير جدا يعني. ماشي. فمن هنا ابتدت الناس تحس ان ايه ده في علاقه. ابتدى فعلا يقول لا ده في علاقه نصيه. صله العلاقه ما بين الملك والنجوم في نفس الجمله. بالظبط. ماشي تمام. فرجعنا بالجهاز لقينا 10500. رجع لها 10500 قبل. جميل. طيب ما قال لك طب ما ده ضربونا. يعني ايه التاريخ ده؟ تاريخ غريب. هل كان في حد عايش في مصر في التاريخ ده؟ ده سؤال. هو ده سؤالي بقى. ده سؤال منطقي. هل الاسره الرابعه كانت من 10؟ يعني الغلط مش الغلط، التفكير كان فيه ايه؟ انه ده ممكن والله خوفو والاسره الرابعه وكده كانوا من 10500 سنه. حلو. ولا ده الاهرامات اتبنت من 10500 سنه ولما جت الاسره الرابعه مثلا لقوها اخذوا ملكيتها؟ ما هو اضطر يرجع للتاريخ الرسمي. التاريخ الرسمي بيقول الاسره الرابعه في امتى؟ 2500 قبل الميلاد. ده اللي هو بتجاب منين بقى؟ من كتابات برضو كده. كتب والمراجع وتحليل كربوني ان الاسره الاولى في حوالي 3200 قبل الميلاد. وابتدى بعد كده الاسرات تتحرك في الاسره الرابعه 2500 قبل الميلاد تقريبا. تحليل كربوني، تحليل النصوص، كلام المراجع الرسمي، قوائم اللي هي 2500 قبل الميلاد. منهم 2500 قبل الميلاد. تمام. فهو هنا عملت له برجله. يعني طب مين دول؟ عملت لنا احنا كمان برجل. انا بتبرجل دلوقتي يعني. والله. فهو السؤال بقى المنطقي اللي احنا المفروض نساله، طب مين بقى كان موجود في مصر في الفتره دي؟ نرجع نلاقي فعلا في برديات واثار بتقول لنا ان كان في حد عايش في الفتره دي. ابرزهم مثلا برديه تورين. انا رحت زرت الحاجات دي كلها. هي فرعونيه. ايوه برديه يعني مصريه قبل الاسره الاولى يمكن، وما كانوش اسر، كانوا بقى عايشين اسم تاني، محبه. كان. ما هو الدوله الحديثه كتبت لنا. انا بفكر معاك والله. كانوا اصحاب بس. يعني هم قرروا اصحاب من بعيد. ابتدوا يعملوا رباطيه، ابتدوا يعملوا اسر، ابتدوا يحاربوا بعض، ابتدوا يقتلوا بعض. زمان بقى فاهم، كانوا فراعنه عادي. رايح فين يا ابني؟ رايح المسله. رايح فين يا ابني؟ انا مش لاقي حاجه اعملها. زوريس نادى عليا بس اروح واجي كده. قبل الاسرات كان في حكم، كان في ناس تانية. كان في ملوك تانيين. اوكي. مين اللي قال لنا؟ هم نفسهم. يعني الدوله الحديثه كتبت لنا ان كان قبل ملوك الاسرات كان في اسرات قبل الاسرات. ففي برديه تورين مثلا بتقول لك ان في مجموعه اسمهم شمس وحر، اتباع حورس، عاشوا 13420 سنه. الكلام ده في برديه تورين. ففي فتره زمنيه 13500 سنه تقريبا. دول اتباع حورس. ماشي. ده الكلام ده مكتوب نصا في البرديه. طيب في قبليهم عصر تاني. في عصر تاني اسمه عصر الآلهة، 7000 سنة. ده برضو مكتوب في برديه تورين. ماشي. البرديه دي بالمناسبه احنا قعدنا ترجمتها عشان بقى نخرج من يعني هي استنانا لترجمات انجليزيه
بس برضو احنا عندنا ترجمتها عشان نشوف الكلام اللي كاتبينه ده مظبوط ولا لا، تمام. لان انا فيها عصر كامل مش فدول الحته دي الناس كلها متفقه عليها. اي حد. هو بقى تمام. الخلاف بقى في حته ايه، ان هم بيقولك ان الفتره دي لا دول ناس اساطير، دول ناس مش حقيقيين. مين اللي بيقول كده؟ يعني التفكير اللي هو تفكير رسمي التفكير انه الكلام ده مش حقيقي. زي ما هم لقوا حاجات بتعود لهذا الزمن. ان الفتره دي حقيقيه، بس الناس دول اساطير او مش حقيقيين، ناس خرافيين، فاهمني؟ يعني ملوك مش حقيقيين. ايه ده؟ اشمعنى؟ ليه يعني؟ اشمعنى مش حقيقيين، مش موجودين، مش موجودين. مث يعني حد مؤلف مث اوكي، لكنها روايات اعتباريين. ماشي، فهم موجودين ككتابات فقط، ولكن مفيش اي حاجه بتعود للزمن ده متحلله وانه ده بالظبط. عشان ما فيش حاجه جيولوجيه جنبها، عشان ما لقوش اسماء ملوك في الفتره دي، ما لقوش اسماء ماشي. ملوك الفتره دي. يعني انت حجر باليرمو مثلا، والحجر ده موجود جزء منه في متحف التحرير، ماشي. ذاكر 120 ملك قبل حكم الاسرات بالتاجين، لابسين التاجين ومكتوب اسماء الملوك دي. ماشي. احنا بقى ما لقيناش اسماء الملوك دي على اي اثر، يعني ولا لقينا له تمثال، ولا لقيناه على هرم، ولا لقيناه. فقال لك يبقى الناس دي ما كانوش حقيقيين، دي كانوا ملوك مثل اعتباريين. هو إيه ده؟ بس ممكن دي يبقى غريبة. زمان كان في روائيين، ما ده اللي كنت هقوله لك، ممكن تبقى وبيكتبوا قصص يعني كانت للعيال تبقى الصغيره، واحنا لقينا أو ممكن يكونوا اصلا الكتابه ما كانتش بالشكل اللي احنا عارفينه، فما اتكتبش بالطريقه دي. بس ماشي. هو دايما الحكم بيبقى بالكتابه. ماشي، بس احنا يعني بص، يعني دي حته ده انتوا متسوحين. اه نهار اسود، تسويحه فاحنا سود. دلوقتي دخلنا في حته ان الحاجات دي مكتوبه بس مكتوبه، بس احنا مش احنا مش ما فيهاش تنجبل، يلا مش ملموسه. ايوه مش عارفين ما نمسكها. لقيتهاش على صخره. ما لقوش اسمه ايه سحتوت، اسمه ايه اللي الصغير ده؟ عارف لما اقول لك انا لقيت المسخوط. ما لقوش مساخيط مثلا، ما لقوش اي حاجه ما لقوش ما لقوش مثلا تماثيل عليها اسماء الملوك دي. مفهوم. ما ماشي. لقوش اهرامات عليه. بس على فكره في اهرامات كتير مش عارفين هي منسوبه لمين، فبتتسمى باسم المكتشفه. يعني في مثلا هرم اسمه ليبسيوس 51، ليبسيوس ده العالم اللي اكتشفه، انما مش عارفين الهرم ده بتاع مين. وما بيلاقوش اي حاجه مكتوبه جوه الهرم او بره الهرم او اي حاجه، بتتسمى باسم. فممكن يكون ان الوقت ده ما كانش فيه كتابه اصلا. ده اللي بقوله بقى، ده احد الاستنتاجات الشخصيه. إيه ان يا الناس باشا، دي إيه؟ ان الوقت ده ما كانوا بيعرفوا يبنوا بس ما كانوش بيعرفوا يكتبوا. ما بيكتبش بالطريقه اللي احنا فكتب متعودين. العصر، فكتب فالعصر اللي بعده. بعديه هم اللي كتبوا عنهم. ما كتبش بالطريقه اللي احنا متعودين عليها. ماشي. طب احنا هنمسك دلوقتي انهي طيب يبقى احنا كده رجعنا. ده حته العصر. في 10500 قبل الميلاد مش اهرامات بس الجيزه متطابقه مع نجوم الجبار، لا ده كان في ابو الهول كمان بينظر لكوكبه الاسد في نفس الوقت، ونهر النيل متطابق مع ضرب التبانه. فحصل لوك، فهو ده اللي خلاه. لحظه بس، كنت لسه ابو الهول ماله باصص على ايه؟ كوكبه الاسد. اشرح للناس معلش ايه كوكبه الاسد دي بالراحه. اللي هي على شكل الاسد. كوكبه الاسد يعني كان النجوم ساعتها اللي هو الهوروسكوب. يعني كانه يعني الكونستليشن. اللي قدامه كان نجوم كوكبه الاسد. تمام، اللي هي بتبقى ساعتها بيبقى النجوم على شكل اكنها شكل الاسد. مظبوط. حلو. بعد كده لا مش حلو، لحظه، قدامه فين؟ النجوم بقى قدام كوكب. هو مش احنا بص، ابو الهول بينظر للشرق. في الوقت اللي ما هو رجع بنفس الجهاز 10500 سنه. الكلام ده كل ده حصل 10500 قبل الميلاد. يعني هو حط على الكمبيوتر قال 10500. اوكي، ما انا اوكي. ايوه كده. فهو كان معلش انا قطيت. فبقوا زي بعض فوق، وهو شايف ناحيه وهو شايف كوكبه الاسد. كوكبه الاسد. جميل. سبحان الله. تمام. هل دي صدفه؟ ما هو ده بقى اللي هيخلي الواحد يتجنن. هو يا جماعه هو كل دي صدف؟ اكيد مش صدف. طيب وضرب التبانه، معلش اشرح للناس. ضرب التبانه متطابق مع نهر النيل. ضرب التبانه ده اللي هو الميلكي واي زي ما بيقولوا يعني مثلا، او الجالكسي. ميلكي واي جالكسي. ميلكي واي جالكسي في نفس الوقت اللي هو من 10500 سنه. كل ده حصل قبل 10500 سنه قبل الميلاد. متطابق مع نهر النيل. نهر النيل تحته ساعتها. وكأن الجيزه بقت مرايه للسماء. لا انا اسف، انا ممكن اتدخل هنا بس عشان في حته هتموتني. انا عشان كده عمال اسالك. دلوقتي الاهرامات هو في عرض صور انا ممكن يعني ايه ده؟ ابقى ابعت لكم الصوره. ايوه لا على فكره احنا هنحط الحاجات دي كلها اصلا. انا هبعت لك الحلقه اصلا، هسيبك انت تطلع لي الصور وانا بعد كده انا هحطها في زي الفل. طبعا انا اللي هشتغل عليه وهتعب عليه، انا بس بهزر. طيب نرجع لموضوعنا. من 10500 سنه قبل الميلاد عندنا الاهرامات كانت زي نجوم الجبار،
وعندنا ابو الهول كان باصص على كوكبة الاسد. كوكبة الاسد. اما نهر النيل فهو من صنع الله. صح كده. صح. يعني الاهرامات بنيناها، حد بناها يعني، فضائيين ماليش فيه، مبنيه من اشخاص. وابو الهول نفس الكلام، لكن نهر النيل ده من ربنا. فالتطابق ما بينه او ما بين الميلكي واي اللي بتقول عليه ضرب التبانه ازاي؟ يعني قصدي دي صدفه بقى ولا مش صدفه؟ دي بره اصلا حساباتكم مفروض. ما هي ممكن تبقى ان هو كان منتظر او شاف ان ده حدث سماوي حصل، فهو استثمره في البناء في اهرامات الجيزه. وارد. ماشي. يعني انت عايز تقول لي ان هو شاف الصله. هو استنى، انا بتكلم على اللي بنى بقى، انسى بقى اللي اكتشف. على فكرة- اللي بنى شاف عنده صله، كان عنده عقيده وفيها صله ما بين النجوم ونفسه. جميل. فقرر ان هو فشاف النجوم دي، قام عامل شبهها الهرم، وقام عامل ابو الهول شكله شكل الاسد علشان باصص ناحيه الاسد. وبالصدفه نهر النيل كان هنا، او مش صدفة بالصدفه، بقى، بيقول اللي لك هو كان اسعى لي. اكنه بيرسم اللي فوق، مظبوط. فراح جنب نهر النيل ورسق، عمل بنا ده كده. لما تمام. نهر النيل بقى لما- بارلل. اما كان ساعتها نهر يعني النيل هو ساعتها استنى هناك. ده الحوار ده، وبقى ابتدى يبني على اساس الباقي. تمام ماشي. فبقت الجيزه ايه؟ مرايه للسماء. في بقى نص. طب مفيش حاجه تانية؟ ما أنا ده عجبه الموضوع. في نص. المشكله انت بقى فاهم هو بيقول ايه؟ ايوه ايوه أيوة، هو بيقول لك ان اللي على الارض مرايه للي فوق. خد بالك ان في نص بيقول كده. ما هو ده بقى اللي جنيك اكتر، ان في نص من العصور المتاخره بيقول ايه؟ مصر صوره السماء، ويسكن الكون كله في قدس معبدها. ماشي. فمصر بقت صوره السماء فعلا. يعني هي صوره حقيقيه. هو الناس كانت بتعتبرها ان هي صوره تعبيريه مجازيه جميله. اللي هو زي جميلة، مصر ام مصر الدنيا حلوة، ايوه الكلام ده. م. لا، هو في صوره فعلا، هو في مرايه. طيب ليه ماشي. كده يا عدلي؟ ليه سوحتني معاك؟ طيب من هنا روبرت، كان اسمه روبرت ايه؟ بوفال. روبرت بوفال. ابتدى من هنا القصه تبتدي بقى، ان هو خلاص دي كل، يعني انا تقريبا جمعت كل قصته في في الحبه دول. الشويه دي. يبقى كده احنا عرفنا او ابتدينا نتكلم على السنه كانت 10,000 ونص. 10,500. 10,500 دي اللي هي كان وقت انهي اسره بقى، او انهي قصدي مفيش عهد بقى عهد اتباع حورس. اتباع حورس. ايوه. فاحنا which is هنسميها اللي هو أتباع حورس. العصر الفرعوني، اللي هو ما دلوقتي ما قبل ما العصر. قبل الاسرات. ما قبل قبل الأسرة. الاسود، بس اللي هو هو العصر. بس هو فرعوني. فرعوني برضو ما هو فرعوني. ايه تعريف فرعوني بالنسبه لك؟ او يعني مصري دول. قديم. مصري قديم. هو مصري قديم. كده مصر قديم. بس هو لو قلنا الفرعوني دايما يطلق على الاسرات، فهو ما قبلهم، ما قبل الاسرات. تمام. فاهمني؟ يا الاسرات راجل، او يعني الفراعنه اللي يعني اللي هو عرفوا بالفراعنه، بنقولهم على من اول مينا وانت طالع 3200 سنه وانت طالع. طيب واللي قبل اللي قبله ده مع ده انت فاهم. دول اللي هو مش- بيقول لك بقى مش بيقول عارفين لك عنهم دول- اي حاجه. دول مجهولين. إيه. فاهمني؟ وفي حاجه قبل، يعني احنا قلنا حورس وقبلها اتباع حورس قبلهم، حورس وعصر الالهه. وقبلهم في حاجه بقى كهف بقى مش رجال. مؤيد بقى، مش ده مش مدون. مكتوب بقى. اه مش مكتوب ماشي. اصلا. تمام حلو. يبقى احنا كده عرفنا الزمن. كيف مان فين بقى كيف مان في القصة انا بقى دي؟ عايز بجد والله خلينا موجود. نعتبر ان هذا سؤال حلو سؤال منطقي. على فكره موجود. فين أيوة بقى اللي هو البدائيين بقى اللي هم كانوا بياكلوا بعض دول، او يعني يعني في مثلا في متحف الحضاره في هيكل عظمي معروف باسم انسان نزلة خاطر، ده عمره 35,000 سنه. في طفل اسمه طفل الترامسه برضه في قنا، وعثر عليه في قنا 55,000 سنه. هم دول اللي هو ممكن نقول عليهم يعني البدايات، الاوائل خالص. فاهمني؟ ماشي. يبقى احنا كده عرفنا الفتره الزمنيه. انا بس جميل. في ملحوظه مهمه عايز اقولها. قول. معلش، انا النهارده لو قلت لك مدينه 6 اكتوبر، لو قلنا اتبنت امتى من اسمها، مش شرط تكون اتبنت 6 اكتوبر. أكيد. انما هو لما بناها انور السادات ادى قرار بنائها، هو كان عايز يشاور على وقت محدد اللي هو 6 اكتوبر 1973. فوارد برضو، يعني مش عايز برضو اسيب باحتمال ان هو 10,500 قبل الميلاد. هو كان عايز يشاور على حاجه في التاريخ ده، يعني هي ممكن تكون بعديها او قبليها، لكن هو عايز يشاور على التاريخ ده.
انت كل ما ابقى معاك تقوم مزوحني اكتر. ما انا لازم برضه اديك ماشي. ده هنا وهنا. فانت ممكن يبقى هو من 10500 سنه قبل الميلاد قال لك احنا عايزين نعمل 1 2 3، ودول ابتدوا يتنفذوا مثلا لما الاسر دخلت. لا ما انا بقى عشان كده بقول ان هو لا، ما اعتقدش ان هو منتمي للاسر، هو قبل الاسر، لكن هو ادي هامش لنفسك 1000 سنه 1500 سنه 2000 سنه ماشي. يعني عادي. ازاي بقى بنوا ازاي بنوا؟ في الفكر الجديد بقى؟ جميع يعني هو ده سؤال صعب قوي، ليه؟ لان ما احنا قلنا في الفكر عشان العادي الحجر تقيل يعني. ان احنا عملنا الرامبات ومش ماشي. الفكر الجديد بقى هو النقطه الفكر القديم جميع التجارب اللي حصلت على اعاده بناء الاهرامات، اهرامات حتى صغيره، التجارب دي كلها فشلت، ماشي. لم تنجح. يعني ايه؟ يعني دلوقتي لو عايزين نعمل لا مش ماشي. بالتكنولوجيا، يعني هما يعني مثلا جامعه وسيده اليابانيه كانوا عايزين يعملوا تجربه 1978، فجابوا خبراء اليابانيين وعمال مصريين وادوات وحبال وروافع خشبيه وهكذا، وحبوا يعملوا نموذج لهرم صغير. ماشي. الدنيا ما نفعتش، واضطروا يستعينوا في الاخر مكن. بمكن ومعدات هم حاولوا وأعمدة يعملوها بالطريقه البدائيه. بدائيه، ما عرفوش. تمام. هل احنا عندنا تفكير بقى هم عملوها ازاي في التفكير الحديث ولا لا، ولا دي حته لسه ما عملناهاش أو احنا ما النهارده اكتشفناش؟ نقدر نبني هرم، نقدر نبني هرم بالادواتنا، اوناش وروافع فانا معتقد ان هو طالما احنا نقدر نعرف النهارده، فهو اكيد عرف، يعني هو ممكن عرف بس بطرق غير البدائيه. يعني هو لو في طرق اقوى، تكنولوجيا اقوى، يقدر يبنيه. فهو طالما الادوات البدائيه دي ما نفعتش وفشلت كلها، فهو اكيد كان عنده وسيله اكثر تطورا. بس ما احنا مش منها. عارفينها. يعني إحنا مش هو عمل كأنه بيعمل بروف اوف كونسبت، يعني هو راح حب يثبت طريقه بناء الاهرامات، فراح في كل الخيالات بقى اللي جت، اللي هو الخشب والرافعات والخشبيه والكلام ده، جه يجرب فشل. بالظبط. في تجربتين، اللي هو اهم حاجه تعمل بس التجربه كامله. هما برضو انا بشكرهم لان هما ادونا فكره ان هما حاول يعمل التجربه كامله. احيانا في تجارب دلوقتي بتحصل يوم ايه، مثلا جايب حجر و10 عمال وسحبه مثلا بتاع 2 3 متر، ولا خلاص هو كده سحبوا تمام، الحجر. لا كده ما تمام. ينفعش، لازم تديني لازم التجربه تبقى كامله عشان تقدر تحكم. يبقى دي لسه علامه استفهام عندنا. ايه هي التكنولوجيا اللي هم بنوا بيها الهرم؟ بالظبط. جميل. ولكن مش موافقين على التفكير اللي هو بتاع الروافع والرامبات ما نفعتش. والحاجات الخشبيه، الواح الخشبيه وكده. بالظبط. تمام. يبقى احنا كده الحته دي لسه. يبقى احنا كده قلنا الفتره سيبوني افكر الزمنيه. لكم فيها شويه. براحتك. هقول لكم في يبقى احنا التفكير جبنا الحديث. الفتره الزمنيه وجبنا السبب. حلو. أيوة. ان احنا قلنا آلة فتره زمنيه 10000 10500، وانها لسه مش عارفين اتبنت ازاي، والزمن لا، وان هي على شكل ان هي حاجات كلها نجوميه. ايوه. طيب ايه تاني؟ لسه برضو احنا لسه ما عملنا له، يعني ما دخلناش جواه في نفس الحته دي بتاعت بناء الاهرامات. يعني هل في قصه تانية او حاجه تانية، سبب تاني؟ يعني مثلا عندنا ابو الهول. هل احنا مثلا ابو الهول عارفين اتبنى ليه او هو اتبنى امتى؟ ما هو انا اعتقد ان هو اللي بنى ابو الهول هو اللي بنى الاهرامات، هو اللي نفس بنى الأهرامات. العقلية. ماشي. لكن اسرار ابو الهول كلها لم تكشف بعد. لم تكشف بعد. تمام. يعني ابو الهول دي يمكن اتكلمت عنها برضه اكتر من ابو الهول. اسمه في الدوله القديمه اسمه روتي. ماشي. كان اسمه روتي. رو يعني اسد، تي المزدوج. ماشي. فروتي هو كده اسمه الاسد المزدوج. يعني ابو الهول اسمه الاسدين. ماشي. فين الاسد التاني؟ اقول لك رقابه. لا انا صاحب البتاع، انا الرقيب. طيب هسألك سؤال تاني معلش خالص. انت دلوقتي لا سألك سؤال ترد على الراجل. فينه؟ مش هقول. فين الاسد التاني؟ هو مش المفروض ان هو يبقى جنبه الاسد المزدوج اللي احنا قلنا في الاول ان هو زمان كانت الناس في كذا حد بيقول ان هو المفروض جنبه، هما الاثنين جنب بعض، وواحد فيهم اللي احنا مش لاقيينه بقى. في لوحه الحلم اللي هي بين مخالب ابو الهول. ماشي. دي اتناقشت في عهد الملك تحتمس الرابع في الدوله الحديثه. مرسوم عليه اسدين. يعني تحتمس الرابع بيدي قرابين لابو الهول، الاثنين ابو الهول. فهم معترفين، الدوله الحديثه معترفين ان كان في اسدين الحجم. نفس الحجم، معترفين ان كان في اسدين. طب فينه؟ ما هو
في واحد في الصين على فكره، فكره بس هم اللي بانيينه، ممكن يبقى اشتغاله وهم مش بانيينه وسارقين. الاولاني ان هو ممكن يبقى في السماء، ما دي بقى فكره. او الاسد التاني اللي هو كان شايفه فوق. الصوره ياها. ايوه يا نهار اسود. دي فكره. في افكار تانية ان هو موجود على الارض بس دمر او لم يوجد بعد، يعني في اراء تانية. طب انا عندي سؤال موجود على هضبة الجيزة. حيوي. انت دلوقتي بتقول لي ان احنا اكتر حاجات دلائل لما بتبقى حاجه مكتوبه او حاجه يعني فيها حاجه جيولوجيه او هم لقوا حركات من دي. دلوقتي النهارده مش هم لقوا البرديه بتاعه وادي الجرف دي ولقوا فيها مكتوب فيها ازاي بنوا الهرم؟ لقوا فيها مكتوب ايه؟ ان هم بالروافع، وان هم كان الراجل بيصحى. فاكر لما احنا عملنا الحلقه حتى مع دكتور زاهي؟ مش فاكر حاجه، انا مع عدلي. ورحنا كنا بنتكلم على ان هم لقوا الحديث رئيس العمال كاتب ان هو تمام. ازاي بنوا، ان هو كان بيصحى الصبح ويبني يعمل يومه ازاي ويبني مظبوط. الحاجه ازاي. طيب كل الكلام ده، طب ما هو هم كاتبين. تمام. انا برضو عملت زيك كده يا جماعه، هو مش في برديه وادي الجرف؟ فاول حاجه عملتها ايه؟ هات برديه وادي الجرف النص الاصلي واقراه. ما دي برضو حاجه ان ما تعتمدش على المانشيتات او المجلات، لان هم بيضيفوا حاجات. روح للنص الاصلي، شوف النص الاصلي بيقول ايه. النص الاصلي بيقول ان احنا مش عارفين عدد الاحجار اللي اتقطعت ولا شكلها، والهرم اصلا لم يذكر في برديه وادي الجرف. اللي ذكر منطقه اسمها اخت خوفو. اخت خوفو ده مش الهرم الاكبر، ما دي برضو من احد للاسف الاخطاء الشائعه. اخت خوفو منطقه هضبه الجيزه كلها، المنطقه دي اسمها اخت خوفو. فهو كان بيحكي عن ميرر ان هو رايح ينقل احجار اللي هو ما حددش الغرض منها ولا عددها ولا شكلها ولا كذا، بيقطع احجار وهينقلها لمنطقه اخت خوفو. طب ما ممكن يكون بينقلها عشان ترميم، عشان ابنيه تانية، ما في على هضبه الجيزه ابنيه تانية، مسله يا سيدي، بيعمل مصاطب، بيعمل مقابر، يعمل اي حاجه. اقصد ان هي لماذا يعني برديه وادي الجرف ليه اتحصرت على الهرم الاكبر تحديدا، مع ان البرديه ما بتقولش كده. على فكره البرديه اصلا يعني 3-4 فقرات، يعني هو في عدد كبير من البرديات اكتشف، بس هي اللي هم اشهرهم برديه A و B اللي هم بيتكلم فيها عن نقل الاحجار الى منطقه هضبه الجيزه. انما ما فيش بناء هرم ولا اخت خوف ولا في بناء هرم ولا الغرض من نقل ومدين لبنان، هم مش علاقه ببعض يعني. فانت يعني انت كلامك ان الحته بتاعت ان هم البرديه عمرها ما ذكرت الخوفو او الهرم، بس ما ذكرتش حاجه عن بناء الهرم اطلاقا. وحتى لو بصيت بعد البرديه بيبقى في تحليل كده يقول لك ان احنا مع الاسف ان من البرديه دي ان هي لا تحدد على كيفيه بناء الاهرام ولا اي تفاصيل عنه. يعني هي برديه بتدي بس تفاصيل عن العمال، لكن هي مش بتدي حاجه عن بناء الهرم او ان هي خاصه ببناء الهرم. طيب عندي حاجتين بقى عايزين نتكلم فيهم. واحد، هنتكلم على ليه احنا بنقول ان هو آلة، يعني آلة بتعمل ايه؟ كهرومغناطيسية دي ماشي تمام، بتعمل كده ازاي؟ ده واحد، الهرم. وتاني حاجة، ايه اللي حصل؟ يعني ليه فجأة كل الكلام ده اختفى؟ يعني احنا كان عندنا ماشي التخيل ان فجأة كان عندنا حضارة وكانوا عندهم تكنولوجيا قوية جدا، وفجأة الكلام ده كله وقف. ايه اللي حصل؟ هل مجرد ان ما كانوش بيعرفوا يتوارثوا المعلومات يعني، ولا حصل حاجة؟ لا حصل حاجة، حصل كارثة. قول لي بقى. في كارثة، احنا يعني في اهرامات كتير متهدمة ومدمرة، وحتى انا كنت الاول بقعد نشوف الادلة وكذا وده قال ايه، لكن في الدولة الوسطى كتبت بردية بتقول لنا الموضوع ده بشكل واضح. واحد كتبها، البردية بتعرف باسم يعني واخده عنوان كده لطيف اسمه اليأس من الحياة. واحد كده زعلان بيناجي نفسه وبيفضفض، فبيبتدى بيقول لك انك لن تصعد لاعلى لترى الشمس، وانك لن تكون بيناجي نفسه يعني انك لن تكون مثل بناة الاهرام الذين بنوا اهرامات رائعة من الجرانيت ثم اصبحوا في مصاف النترو او مصاف الالهة، يعني ادهم بقى اكسبهم. وبيجي في الاخر بيقول حاجة غريبة جدا، بيقول لك مثل الضعفاء الذين ماتوا على ضفة النهر. وبعد كده بيقول ثم تهدمت اشياؤهم مثل الضعفاء الذين ماتوا على ضفة النهر لم يجد من ينقذهم بسبب
الفيضان أو الطوفان، والشمس فعلت كذلك بهم. يعني حصل كارثة، فيضان أو طوفان دمرهم، وكمان حرائق شمسية أو الشمس تسببت في دمرهم هم كمان. فبردية بتقول إن بناة الأهرام حصل كارثة في عهدهم، كارثه طبيعيه. كارثة طبيعية خلتهم إن هم كلهم يموتوا، واللي جه بعد كده مش عارف هم عملوا الحاجات دي ازاي؟ يعمل زيهم. بيتكلم على البني ادمين مش عن انت قلت اشيائهم. ثم دمرت أشيائهم اللي هي يعني أثرهم، يعني مم. أشيائهم يعني حاجاته ولوحاته وأهراماته ومبانيه وكده. ايه هي عندنا فكره ايه الكارثه؟ انت بتقول انها كارثه طبيعيه، ايه يعني حصل فيضان يعني او حصل الطوفان هو فيضان. كذا حاجه بقى مع بعض؟ هي انا اعتقد ان هو عده كوارث، انا اعتقد ان هي سلسله كوارث. وده اللي انا بتهيألي ان انا سمعت ان انتوا بتقولوا ان هو كان الشمس. نهايه العصر الجليدي او حاجه كده. في الفتره دي كان ماشي. حصل تقلبات شديده جدا في كوكب الارض، مش في مصر بس، في عده مناطق. فبدات ممكن عواصف شمسيه، الشمس كانت درجه حراره الارض ارتفعت، وابتدى يحصل ذوبان للجليد. وعشان كده قال لك ولذلك وايضا وبهذا فعلت بهم الشمس وكذلك فعلت بهم الشمس، انا م. اسف. فهو بيقول ان الشمس كانت سبب، سيحتهم. فاهم؟ مم. كذلك فعلت بهم الشمس، سببت فيضانات واعاصير وعواصف مدمره، كل الحاجات دي سببت هلاكهم. فكل الكلام ده حصل عشان كده لما الاسرات بقى عهد الاسرات ده جه كان الحاجات دي كلها خلصت. يعني الكلام ده كان حصل بقى الفيضان او الكارثه دي كلها، وحصل فتره في النص مفيش حاجه بتحصل. بالظبط، حصل انقطاع في النص، وابتدى بعد كده يحصل يرجع بقى الناس اللي ما ماتوش رجعوا بقى يحاولوا يلاقوا الحاجات دي موجوده. يلا كان عاجبني الهرم ده، كل أنا حاجة بقى حصل. هرمم واعمل كل حاجه بقى حصلت تاني، قعدت بقى ترميم زي ما احنا بنعمل النهارده. احنا بنعمل ايه؟ احنا بنعمل اعاده ترميم للاهرامات، اعاده استعمال، بنحط لوحاتنا ويوفاتنا، وعيد افتتاحه في عهد الوزير الفلاني، وعيد افتتاحه في عهد كذا. هو نفس اللي بنعمله. في مسؤول للهرم، في مفتش للهرم، هو برضو كان عندهم كده، كان في القاب مسؤول عن الاهرامات. عدلي، لو كنت عايش في العصر الفرعوني او عصر القدماء المصريين، كنت هتكون ايه، او نفسك كنت تكون ايه؟ انا كان نفسي اشوف بصراحه، يعني كنت احب اشوف كده الهرم بيتبني ازاي. كنت هتشوفه بصفتك ايه بقى؟ واحد عادي. مهندس مثلا؟ مهندس. مهندس يعني انا دايما بشوفه برضو هو انا لما بزوره او اخش فيه برضو بتغلب عليك الناحيه المعماريه والهندسيه وانت بتشوفه. يعني انت بتغلب عليك لوحدك، احنا لا عادي، انا بتغلب. بخش اتفرج بزهق بمشي عادي. يعني مثلا في ان شاء الله نروح مع بعض مره الهرم. يعني في ممر تحت كده طوله حوالي 106 متر. الهرم الممر محفور في الارض وما فيهوش انحرافات. يعني ازاي بقى؟ هي بتقعد انت تجيلك الاسئله دي؟ بيجي لي الاسئله دي، ضلمه، مفيش اكسجين، انت اصلا وانت نازل بتطلع يعني مفيش اكسجين. قعدت ما طب الراجل اللي قاعد بيحفر ده، مفيش سلالم على فكره، يعني هو زحليقه، وما السلالم اللي اتضافت دي عشان الناس تعرف تنزل وتطلع بس. هو فالحاجات دي بتقعد تيجي في بالي، طب هو اتعمل ليه واتعمل ازاي؟ فهي اسئله كتير يعني. فانت كان نفسك تبقى هناك واقف بتتفرج؟ انا عايز اشوف بس كده. فاهم. بالظبط كده. طب وانت يا كيمو؟ انا اقعد اكتب شعر، بقعد اتفرج كده واسرح جنبه بالهول، اركن جنبه بالهول. تركن على صباع رجله الصغير كده. طب بمناسبه احنا بنتكلم على الفتحات والمداخل والحاجات دي كلها، دلوقتي هنرجع تاني لحته الاله بقى. وبتقول ان هي آلة كهرومغناطيسيه، ممكن تشرح للناس بتشتغل ازاي او انا عارف في قصه وراها. أيوة. ممكن تحكي لنا كده ايه القصه دي؟ تمام، انا هشرحها، لكن بفضل برضو الناس اللي ممكن تبحث عن بناء الاهرامات، عشان انا ممكن يعني اختصر شويه في التفاصيل. طبعا اكيد. يعني الفكره بتبدا من نهر النيل. جميع الاهرامات بنيت بجوار نهر النيل، فهو اكيد نهر النيل كان ليه دور. مش مجرد نقل احجار، لا، في حاجه. نهر النيل كان بيخش جوه الاهرامات. تمام. الفكره دي يعني لما فكرنا فيها كان واحد هم كانوا بيقولوا ان نهر النيل جنب الاهرامات بينقلوا بيه الطوب. بالظبط. كان في مهندس اسمه جون كادمان. ماشي. ده مهندس هيدروليك. هو عمل تصميم لمضخه بتاع شبه مضخه الاهرامات، يعني شبه الغرفه السفليه للاهرامات. هو قال ان الغرفه السفليه دي عباره عن مضخه بامب، اللي هي بتشتغل مش محتاج كهرباء، هي بتشتغل بالضغط الهيدروليك. الميه بتنزل ترفع من نهر النيل وبتنزل فيه الهرم الاكبر. برضو احنا بنشرح ايه الهرم الاكبر، لكن كل هرم كان ليه
آلية قصته. مختلفة، لكن أعتقد إن المية كانت مشتركة. ولذلك حتى هتلاقي المؤرخين القدامى زي هيرودوت، السيوطي اللي هو السيوطي بالنسبة مصري، والمقريزي، كان بيتكلم إن هم بناة الأهرام صنعوا لها مسارب يدخل منها الماء داخل الهرم، أو غرفة ده أسفل الهرم. تمام. المسارب اللي هي القنوات الصناعية. مم. فهم بيعملوا قنوات صناعية تخش في الهرم، يبتدي يحصل ذبذبات. المضخة تشتغل، مم. يبتدي يحصل اهتزاز للهرم نفسه. الاهتزاز، الهرم لما بيبدأ يهتز، الأحجار الكتير دي بتبتدي تضغط كلها على غرفة الملك. غرفة الملك عبارة عن مجموعة ضخمة من الأطنان، وكلها معمولة من الجرانيت الأحمر. فبيبدأ الضغط ده عليها. افتكر نظرية فريدمان فرويد إن الضغط على الجرانيت كان بيولد الامبير. الكهرباء. في نفس الوقت كانت بتطلع سوائل، بتحط في آبار أرضية، بتطلع إلى غرفة الملكة، مم. هيدروكلوريك أسيد وزنك كلورايد. بيبتدي يحصل تفاعل بينهم، يطلع هيدروجين ماشي. في غرفة الملك. الهيدروجين ده كغاز بيفضل يتحرك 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 لحد ما يوصل لغرفة الملك، لأن هي الحتة دي كلها بتبقى مقفولة. ماشي. كويس. لما بيحصل ضغط في غرفة الملك على بالالكترومagnetic انرجي اللي بتحصل دي على الهيدروجين، بيبتدي يطلع حاجة اسمها ميزر، بيطلع من غرفة الملك، لأن في فتحات، فتحة شمالية وفتحة جنوبية. ده الميزر ده اللي قبل الليزر، صح؟ الميزر ده الميزر يعني يعتبر الميزر يعني تكنولوجيا قديمة شوية، ظهرت في الخمسينات والأربعينات والفترة دي. احنا بنطبقه النهارده بس على أجهزة صغيرة. فهو فكر برضو كريستوفر دان، يعني هو ده اللي كان مطلعها، ان هي لا، غرفة الملك كلها كانت عبارة عن ميزر. الميزر ده بيؤدي في النهاية إلى صعود ويفز من خارج الهرم، بتخبط في الايونوسفير او الغلاف الجوي، او الطبقه الدنيا من الغلاف الجوي، بحيث ان هي تخلق محيط صحي لمنطقه الاهرامات مم. وما حولها. فهو حته برضو عشان اوضحها، ان هي حته الطاقه، من الطاقه موجوده على كوكب الارض من ملايين السنين. مم. يعني البرق ده طاقه، النهر اللي ماشي ده طاقه. هو امتى بقى الانسان قدر يطوعها؟ هذه الفكره. فهو فكره الطاقه اللي خارجه دي مش ان هو كان بياخدها يعني يكوي بيها قميصه، يعني لا، هو كان بيعملها لغرض اخر. ان هو حتى الان، يعني انا لسه الحته دي يعني ممكن هنعمل لها تفصيل قدام. مم. ان هو كان بيعمل بيها ايه. الطاقة دي بقى هي كان بيعمل بيها ايه، بينور ايه او بيعمل ايه يعني. بالظبط بيعمل بيها ايه. فهي كانت بتستخدم في خلق محيط واسع صحي في منطقه الاهرامات، ومنطقه ايونو اللي هي عين شمس، العاصمه عاصمه ما قبل البوصلات كانت موجوده. فانت اللي بتقوله خليني اشرحها او احكيها بطريقه يعني لطيفة. وقول لي كده. مفيش مشكله. هو من الاخر في ثلاث حجرات، واحده تحت الهرم، واحده بتاعت غرفه الملكه، وفوقها الغرفه الاساسيه اللي هي غرفه الملك. تحت كان بيجي نهر النيل بيخش جوه الميه، فبيملي الغرفه السفليه دي، فبيخليها تقلب عامله زي المضخه. فجاه بتخش الميه، فبتقوم عامله ايه، تقدر تضخ الميه من تحت. ساعتها بيطلع ذبذبات منها. حلو. فالذبذبات دي وبعد كده هم بيحطوا من اليمين ومن الشمال جوه غرفه الملكه حاجات كيميائيه ايا كانت ايه هي بالظبط. مظبوط. حلو. فلما بيحطوا الحاجات الكيميائيه دي بتتحول لهيدروجين، فالترددات دي اللي بتطلع زائد الهيدروجين بتضغط على غرفه الملك، بيطلع منها الميزر. مظبوط. صح كده؟ مظبوط كده. الحمد لله. ده بشكل مختصر لطيف للطالب اللي مش متميز. فكره اللي كمل الميزر بقى بيعمل. فالميزر بقى يطلع بقى يعمل قبل الاوريو بشويه، يعمل عامل الايجابيه، الطاقه، يطلع الطاقه من هنا. وده هل ده برضو عشان كده كان في الغلاف اللي كانوا حاطينه على الهرم اصلا مش كانوا حاطين، مش الهرم كان متغطي، كان ماكسي. فهل ده كان سبب من كده يعني؟ لا، انا اعتقد ان الكساء ده كان نوع من انواع العوازل
للهرم واللي مجرد كان بيحصل عايز. جواه. هل هو انا بيتهيألي كانت حاجه جماليه، حاجه روشه كده، اللي هو في هو ذهب فوق وفي هو ابيض. التكاليف الضخمه للحاجه زي كده تخلينا برضو نسال هو هل كان جمالي بس، ولا لان هو كان لان هم كانوا مهتمين بالجمال وبالرسم صح. وبالالوان بس هل هو كان محتاج، لان هو برضو قطع الكسوه الحجريه دي ضخمه جدا مقطوعه بدقه شديده بحيث ان الحجاره كلها تتلزق جنب بعض ما يبقاش في فراغات. مم. فهو يعني كان في تكلفه عاليه ومجهود كبير. فهو انا اظن ان هو لازم يبقى فيه مجهود، ولازم والحجاره اللي لازم تبقى كبيره. يعني ما هو كان ممكن يعمل حجاره مثلا صغيره طن واتنين طن، لا هو كان بيعمل حاجات كبيره. كان في احجار في هرم خفرع توصل 60 طن. اوكي. فاهمني؟ طب انت ليه يا عم عامل احجار كبيره اذا كان انت؟ فهو برضو الاحجار الضخمه شرط لنجاح الهرم، مم. عشان الاهتزازات تحت ما تفتتش الاحجار. فكان لازم الاحجار تكون راكبه في بعض، عاملها اوكي. انترلوكينج، ولازم تبقى ضخمه. ماشي. فالنهارده طيب يبقى احنا كده غطينا الحته دي. طب دلوقتي عندك سؤال تاني في الحته بتاعت لا انا حاسس ان احنا غطينا الاهرامات. عندي بقى كام سؤال في المسلات على كام حاجه كده خفيفه. انا عندي بس حاجه واحده بس الاول. هو المفروض اللي بيتقال دلوقتي ان الحضاره المصريه القديمه هي تعتبر اول حضاره. ما هو يعني ما هو الادميه دي كل واحد بيقول، يعني كل واحد بيغني لايه لحضرته. ماشي. يعني انت لو رحت بس سالت اللي متفق عليه لو عالميا. اللي متفق عليه حضاره بلاد الرافدين ومصر في نفس اوكي. الوقت تقريبا، ماشي. طيب اقدم ماشي. حضارتين. اوكي. اسال مسألة ايه بقى؟ لا انا عايز ارجع لاول حلقه لما انت كنت بتقول الناس بيعملوا ابحاث وبعد كده يطلع بتقارير وهم يقول لك ما تنشرهاش عشان احنا مش موافقين عليها، فبيبقى في كذا لجنه وكذا موضوع اه وكذا حاجه، بس اكيد بيبقى في قرار اعلى، بمعنى اللي هو لا يعني السؤال بيقول هل في حد يمتلك الاهرامات؟ ملك لمصر. مصر كايه بقى؟ مصر كناس، كشعب، كدوله، مش يعني ما فيش مسؤول معين يعني مفيش نقدر. حد يقدر من اي مؤسسات عالميه من بره يجي يبقى عايز يعمل حاجه ويعملها من غير موافقتنا؟ لا مش هينفع، ما ينفعش. لازم ياخد موافقه. وده حاجه كويسه، ما هو ما اي حد ممكن يخش يعمل اي حاجه ويبوظ يبوظ حاجه اصلا. حاجه. بس أوكي. المفروض ان كلنا لينا في الاهرامات بنفس القدر. يعني كلنا من حقنا نخش الاهرامات، كلنا من حقنا مثلا عايزين دراسه معينه نقدم عليها، يعني كلنا لينا فيه بنفس القدر ان احنا نشوفه ونتعلم ونفهمه. طب انا دلوقتي انا عارف انا هتعجبك. انا القصه بقى دي هتعجبك. احكي لنا قصه. وانا الحته دي برضو انا عارف ان هي لسه مش يعني فيها تداول كتير قوي. احكي لنا قصه اتلانتس، وليه اتلانتس بقت تبع فجاه الناس تقول اصل دي الحضاره بتاعت اتلانتس ايه ومصر هي اتلانتس. ممكن تحكي لنا القصه مظلومه دي شويه؟ والله. موضوع اطلانتس ده ايه مظلوم، افلاطون مظلوم. ايه قصه اتلانتس دي؟ هو في واحد كاهن اسمه سولون، لا انا اسف، ده كان رجل دوله وشاعر اثيني من اليونان اسمه سولون، زار مصر. ففي يعني بيتكلم مع الكهنه وبتاع. ففي ده كاهن في انهي حقبه زمنيه؟ وقت الفراعنه؟ لا وقت لا القدماء ده المصريين؟ يعني بنتكلم في الفتره بتاعه 600 قبل الميلاد، 500 قبل الميلاد، في الوقت ده. اوكي. فقابل كاهن من معبد اسمه معبد سايس، موجود في الشمال في الدلتا. ماشي. فحكى له، هو بيقول يعني هو حكى لي قصه عن مكان اسمه اطلانتس، والمكان ده كان متقدم جدا وكانوا بيعملوا منشآت عظيمة، وبيبنوا بالأحجار الحمراء والخضراء والسوداء والبيضاء، وإن هم هلكوا بين يوم وليلة. دي قصة مين؟ الكاهن المصري. ماشي. سولون قالها لابنه، وابنه قالها لابنه، وقعدوا كده تتناقل عبر 5 أو 6 أجيال لحد ما وصلت لمين؟ عمنا أفلاطون. افلاطون بقى اللي هو أفلاطون ده يعني مشهور. أفلاطون تلاميذه دونوها في محاورات اسمها محاورات كريتياس وتيميوس، دونوها. وهو دونها بالصيغه، خلينا نقول ايه، بالصيغه اليونانيه، ما دونهاش بالصيغه المصريه. فقلب كل الاسماء. كل الاسماء اتقلبت بقى بيسميها اسماء يونانيه. ماشي. فبقت حاجه غريبه كده، قصه غريبه. فبقت اتقال ان هي ايه، لا دي مش حقيقيه، ده كان بيألف، ده كان بيدعي، ده يعني سولون. ايه قلب الاسماء؟ هو الاسم
كتب معناه باليوناني يعني فبقى حاجه تانية. انت مثلا في امريكا لو انت مدينه هوليوود، خلاص انا لو هكتبها ايه؟ لازم اكتبها بالعربي هوليوود. بالظبط، ما ينفعش اقول مثلا الخشبه المقدسه، بالظبط. هو بقى ترجمتها للخشبه المقدسه. ماشي. ما انا، ما هو ده اللي بقوله المعنى. او الغابه المقدسه، ايا كان الترجمه. اوكي. فهو ترجمه، فطبعا خدتها في حته تانية خالص. فبقت الناس بتتهم افلاطون بالكذب وتدليس، وانت مش فاهم وانت كذا، في حين ان هو الراجل كان بيحكي بمفرداته عن موضوع اطلس. فانا عملت ايه بقى؟ او يعني المفروض يعني اي حد طبيعي يعمل ايه قبل ما يتكلم في موضوع اطلانتس؟ لازم يروح يقرا المحاورات. يعني انا بستغرب من جرأة البعض ان هو اطلانتس خرافه. طب انت قريت المحاورات؟ لا والله ما عنديش وقت، بس انا عندي وقت اكتب اقول انها خرافه، بس ما عنديش وقت اقرا. طب هتحكم منين يعني؟ فلازم من الاول نقراها، نفهمها، ونفكر بزمنه. وخصوصا ان هو كاتب يا جماعه في المحاورات ان انا قلبت الاسماء اتقلبت. فهو كاتب كده. هو كاتب ان الاسماء اتقلبت. تمام. ان سولون وهو بيحكيها غير بحيث ان هو تبقى سهله ليه، يعني عارف لما نقول تعبير مصرها، هو عملها اليونانيه. فهو كل الحاجات اتقلبت. اطلانتس نيسوس، نيسوس دي في القواميس الارض المغطاه بفيضان النيل مثلا. البحر بقى اسمه بحر اطلس. يعني كل حاجه اتغيرت. فهو انا شايف ان اطلانتس حقيقيه واقعيه، وزي ما حصل قبل كده في يعني القصه اللي احنا بنحكيها دلوقتي حصل قبل كده. يعني موضوع طروادة كنت كلها شفت فيلم تروي مثلا. طروادة كانت بتصنف من 200 سنه اسطوره. يعني هي كانت ذكرت في ملحمه هوميروس الإلياذة والأوديسا. كانت بتصنف ان هي منطقه خياليه، واي حد يقول لك لا لا دي مش موجوده، لحد ما واحد الماني اسمه هاينريش شليمان لقاها. طبعا بعد ما لقاها اهلا. فهو اطلانتس نفس الكلام، هي هتتلاقى او هي موجوده. يعني انا بعتقد ان هي مصر، يعني اطلانتس هي مصر، مش حد جه من اطلانتس بنى. عشان برضو الناس بتحب تطور الافكار. لا، هي مصر نفسها، اسم تاني من اسماء مصر. ماشي. انترستينج. المسله دي اضاءه كانت ولا شياكه ديكور؟ انا بظن ان هي كانت، يعني ان هي كانت اضاءه، كانت اناره، خصوصا بعد النصوص اللي احنا اتكلمنا عليها. الجرانيت وبتاع لان هي يعني الحجر المتلألئ. التكاليف اللي اتعملت عشان هو مثلا، هو ليه قطعه واحده؟ يعني ليه اتعملت قطعه واحده؟ ليه انحت 300 طن قطعه واحده؟ ما انا ممكن ابنيها، يعني ممكن اعمل زي الاعمده كده ابنيها. هي حته واحده مش ايوه هي صح. قطعه واحده، ولازم تقف في وقوف حر، ما ينفعش تثبت. يعني المسله الحقيقيه بتقف في وقوف حر. يمكن مهندس زي حديد كده كان شاطر. لا يمكن بيتمنظر يعني. ما هو دايما احنا برجع دايما حته التكاليف. انت ممكن تعمل حاجه جميله بس دي مكلفه قوي، وخصوصا ان هي والوقوف الحر ده برضه خطر على فكره. ما هو اي هزه هتوقعها، ما في مسلات وقعت فين. تمام. فهو دايما التكاليف الضخمه بتشير الى ان هو لا، في حاجه، في غرض منها. بس نصوص المسلات بتؤيد الكلام ده. حتى الان ما فيش تجربه صحيح ان احنا قدرنا ننورها، لكن ممكن يجي في يوم من الايام واحد ياخد الكلام ده ويطبقه زي عمنا هاني شليمان، ويجي يمشي ورا الباقي ويطبق وتحصل. يعني انت في فكرك الحديث متخيل ان في حاجه ممكن تتعمل تخلي المسله دي تطلع اضاءه؟ مظبوط. انت قعدت قد ايه يا احمد تلم في معلومات؟ قعدت قد ايه مسحول؟ قعدت قد ايه مسحول فعلا. مسحول عارف اسامي وعارف مسحول لحد دلوقتي. تعرف احمس؟ طبعا. هو ليه مش راغيين كتير عن احمس؟ ليه؟ ده كان معمول عليه مسلسل كمان. لا ما هو دي كلها بقى اي كلام. هو اللي انا فاهمه ان احمس كان مكتوب خط واحد بس. لا يعني احمس هو كان طفل وكان عنده 15 سنه او حاجه كده. بس قصدي ما كانش القصه مش مكتوبه يعني. لا هو يعني في كتابات، يعني في عصر الدوله الحديثه الكتابات كترت. كان في كتابات يعني على الجدران وفي البرديات بشكل اكبر. وعن ضمنها عرفنا قصه احمس وقصه غزو الهكسوس وان هو انتصر عليهم. انت قصدك احمس يعني ايوه بس هزم هو بيقول لك ان حصل مغالطات وان كله جه من الروايه بتاعت نجيب محفوظ اصلا، اللي هي كانت متالفه من كفاح طيبه. مقطوعه صغيره جدا. كفاح طيبه قريتها.
لا بس هي الروايه يعني انت المسلسلات والحاجات دي متاخده من دي ما هي كفاح طيبه كانت دراميه يعني ما كانتش حقيقيه. بس مش حقيقيه. لا مش حقيقيه لا. ليه بقى؟ لانه 90% منها مش اللي حقيقيه. مكتوب عن القصه اه قليل جدا، ما هو فهو الف الباقي. ما هو طبيعي اللي هو يعني الحاجات اللي مكتوبه عموما قليله، انت بتاخد وتعمل عليها قصه دراميه. يعني مثلا في برديه اسمها برديه خوف والصحراء او برديه واستقرار، اللي مكتوب حته قد كده، مم. طلع عليها كتاب الدكتور زاهي مشاركه مع حد عمل عليها قصه. ليه؟ انت بتاخد حته طالما في حته دراميه او حته قصصيه وبتساعد الناس ان انت انت تقراها. تتحرك براحتك يعني ما فيهاش مشكله. قعدت قد ايه بقى؟ مسحول بقالي كتير، بقالي يمكن داخل في 8 9 سنين. يعني انت قعدت تحضر قد ايه لحد ما عملت السلسله بتاعت يوتيوب؟ السلسله دي يعني ممكن لما نويت خدت حوالي قبلها 3 سنين، بس قبلها كنت يعني بعرف كتب واشوف وثائقيات. فالسلسله يعني لو عايز اطلع سلسله جديده محتاج اقعد كمان 3 سنين. فعلا، فكل مره بتطلع سلسله 3 سنين. محتاج اقعد 3 سنين. هي عملها مره. لا بس هو انت ناوي تعمل تاني اقصد بقى؟ يعني لو هعمل حاجه لو تانية هتعمل وهتعمل حاجات تانية؟ ان شاء الله. بتفكر في حاجات برضو؟ هتمسك حاجه معينه مثلا جوه الحضاره المصريه وتتكلم فيها، ولا بتفكر في يعني ايه؟ يعني في حاجات شغالين عليها دلوقتي. خش على الفضاء بقى، فضائيين بقى وحاجات كده بتبقى لذيذه الحاجات دي. شغالين على حاجات دلوقتي. يعني بنعمل مثلا مسح الاوعيه موجوده في متاحف زي بيتري ومتحف زيورخ. فانتاج الاوعيه دي محتاجين نطلعها ونناقشها. الاوعيه دي اتعملت ازاي؟ هل ينفع نعملها النهارده بالادوات القديمه؟ يعني مش الادوات الجديده. الادوات الجديده بتعمل كل حاجه. اوكي. ف نفسي برضو ازور احجار بعلبك. ايه الاوعيه دي؟ لبنان. معلش. فازات كده حاجه عامله زي دي. هي اللي في دماغي يعني. بس من احجار صلبه جدا ايوه عرفتها. وحاجات زي كده. فالتجربه اللي اتعملت عليها خدت سنتين وطلع نتيجه فاشله. اللي هم ازاي عملوها يعني؟ ازاي عملوها. فبس ففي يعني هي الحضاره المصريه غنيه قوي، فممكن ان احنا كل حاجه نخش فيها نقعد. لا ما انا لا، وانت بصراحه حطيت مجهود مخيف الصراحه. يعني انا متاكد ان احنا ممكن، انا عارف ان احنا كل ده اتكلمنا على الاهرام بس، ومش عايز لا بس احنا نتفق على حلقه كمان بقى. لان ده في لسه بقى انا عارف ان في بلاوي تانية. دوابيت بقى والمسلمات والتماثيل. وفي حاجه ممكن نقفل بيها الحلقه لو انت خلصت. لا انا خلصت. خلصت مرضي. تعالى لي بقى عشان احنا نبتدي حلقه جديده. اخبارك ايه مع لعنه الفراعنه؟ مش مقتنع بيها قوي. مش مقتنع بيها خالص؟ ليه بقى؟ لانها مش حقيقيه. طب واللي بنسمعه واللي بنشوفه؟ يعني لو مسكت القصه وتتبعتها هتلاقي ان هي في الاخر مجموعه من الحاجات حصلت، بعضها صدف وبعدها خلاص يعني عمره جه، حد قتله مثلا او مات بمرض او كذا. فهي اعتقد ان هي حته يعني مثيره للصحف بس انا مش مقتنع بيها بصراحه. وذلك هو طبعا لحد النهارده ما في حاجات بتكتشف وما بيحصلش حاجه. يعني احنا في اخر مثلا 5 سنين مكتشفين مثلا بتاع 300 400 مقبره وتوابيت تحديدا اللي هي في سقاره، يعني بيكشفوها ما بيحصلش حاجه. اعتقد ليها علاقه باسلوب الكشف. صراعات مثلا على الذهب اللي جوه او كذا. لكن لعنه الفراعنه كلعنه ما اعتقدش انها موجوده يعني. لو قلت لك حاجه واحده نفسك ان هم يلاقوها، وحاسس ان انت لو لقوا دي كل اللي انت بتفكر فيه هيبقى اللي هو اهو انا قلت لكم، هل في اثر او حاجه او برديه معينه او في حاجه معينه هم بيدوروا عليها انت نفسك يوصلوا لها؟ طبعا في يعني انا في يعني في حاجات لو اتحللت انا متاكد ان هتدي اعمار قديمه. زي ايه؟ يعني هتدي 10,000 لا زي ايه الحاجات؟ قصدي حاجات زي ايه؟ يعني حاجات بعينها يعني قصدي؟ يعني مثلا في جوه الهرم في الممرات في علامات بالمداد الاحمر. المداد الاحمر ده ممكن يتحلل تحليل كربوني، بس ليه انا بقول الحته دي؟ لان انت صعب توصل لها، يعني صعب ان هو يكون اعاده استعمال. ماشي معمول بعديها يعني. ده اكيد اتعمل ساعه بنى الهرم. فلو دي اتحللت وادت نتيجه، وحبذا لو التحليل تم بطريقتين، يعني كربوني وتحليل مثلا غير كربوني. طب وده ما بيحصلش ليه؟ عشان مش عايزين يشوهوا لو اخدنا حته يعني من
لا لا يعني ولا بص، صعب الوصول هو ليها موضوع اصلا؟ الديتنج ده ولا عليه مش عايزين نعرف الحقيقة؟ موضوع الديتنج ده فيه مشاكل. ولا هم محللين موضوع وشايلين؟ الديتنج اللي هو ليه؟ عشان انت ممكن ترجع بعمر الحاجه، ودي حاجه لا تتفق مع الروايه الرسميه. فانت قصدك ما هو ده اللي خايف من بقوله. خايف من خايف من الاجابه يعني احنا يعني. النهارده ممكن نعرف يعني في غرفه الغرف اللي فوق غرفه الملك، ممكن ناخد من ورا الاحجار عينات واكتر من عينه واخدها للتحليل. بس طبعا يعني يتم ده من خلال وزاره الاثار، لان حصل ان في ناس جت وخدت خدت حاجات مع عملت نفسها مشكله جامده. طبعا. لا كله يتم تحت مظله وزاره ما هو الاثار، لازم عشان الحاجات دي تبقى في الاخر لما تتنشر تبقى حاجه رسميه ونشوف بقى ونتكلم. دي هرتاح. هنام مرتاح. بس ان هو اللي هيروح يعملها وينام مرتاح، هو مش لازم ينشر حاجه. بس هو هلاقيه في شوف. منشط بكره. لا القبض على احمد لا عدلي يا نبي. خارج من البودكاست متجه الى اخ خوفو. اسمها ايه؟ اخد خوف. اخد خوف. اتقفش في اخد خوف جنب كشك منقرع. عايز تضيف اي حاجه يا مسيو عدلي؟ يعني موضوع في احيانا بيتم في مؤخرا مهاجمه الافكار دي الجديده بصفتها علم زائف. يعني تمام. انا بقول ان هو يعني موضوع انا بالنسبه لي يعني مصطلح علم الزائف ده فقد معناه من كتر ما هو بقى بيتكرر على اي حاجه. حاجات مش مقتنع بيها علم زائف، حاجات اول مره اسمع عنها علم زائف. انا حابب بس الناس تبص ورا شويه، مش هتبص كتير، يعني 200 سنه ايه الافكار اللي اتعملت وكانت وجهت بنقد شديد وبعد كده اثبتت صحتها. يعني مثلا كان في عالم الرياضيات في اوائل القرن ال 19 او القرن 20 يا ربي او اخر القرن ال 19 ان هو لا يمكن للاجسام اللي اثقل من الهواء ان هي تطير. يعني ما ينفعش نعمل اجسام ميكانيكيه اتقل من الهواء انها تطير. بعديها بكذا عملوا الطيارات. فاهمني؟ فموضوع قلنا زي موضوع مثلا زي تروي، موضوع زي كوبرنيكس وجاليليو لما هو كان بيتم اتهامه بالهرطقه بسبب ان هو بيقول ان الشمس الارض هي اللي بتلف حوالين الشمس، وبعد كده الكنيسه اعتذرت له. فهو يعني محتاجين بس ايه نوسع افاقنا شويه، يبقى نسمع على الاخر، نتكلم، نفهم ونقرا من الكتب قبل ما هاجمها. يعني لان انا بلاحظ ان دي بتحصل، الناس بتهاجم الكتب قبل ما تقراها. يعني اقرا وافهمها واعرف وخد منها اللي انت شايف ان هو كويس، وسيب اللي انت شايفه مش كويس. بس يعني بحيث ان احنا يعني نبعد عن موضوع التصلب الرأي والتنشنة دي، وكل ده هيبقى في صالح التاريخ وفهمه. يعني ارجو ان رسالتك توصل وتتحقق، بس يعني انا مش متفائل لان لا ده انا متشائم جدا اصلا، بس يعني لازم اقولها. السوشيال ميديا اللي احنا فيه الناس بتهاجم للمهاجمه، اللي هو ليه لا تعالى بقى نتف فيك، وتعالى اقول انك كذاب، وتعالى اقول انك مش عارف ايه وضلالي وبتاع. واحنا الحمد لله يعني واخدين من الحب جانب، وانا شخصيا يعني غرقان محبوبه حب الناس، واخد بالك. فالحاجات دي وبيتهيالي ان اللي انت بتتكلم عليهم دول هم اصلا بيقروش. ده انا 100% يعني مش محتاجه، يعني انت مظبوط تنفخ في قربه مخرومه. ولكن مش هنخلص حلقتنا على هذا عارف انت مبسوط التون الحمد لله. كيف انت يعني بيحلم بالحلقه دي بقاله كتير قوي. لا انا بحب اسمع كل النواحي يعني بتاعت اي حاجه، بحب اسمع يعني لازم نعرف يعني التفكير المختلف ايه. الارض يعني مسطحه ام كرويه؟ ده بقى معانا الحلقه الجايه. ده انت شكلك عندك مصيبه. لا حلو السؤال ده على فكره قوي. بس انا دي بقى يعني انا هناك. انت هناك؟ انا متسوح هناك. بجد؟ لا انا بقى لسه ما لعبتش في الحته دي خالص. متبهدل. انا لسه والقطب خالص بقى جم ما عدوهوش ليه بالطياره وبتاع، والطياره عامله كده على الخريطه وعامله كده وانت مسافر. لا ده انا ما متسحب. دخلتش. انا اظن ان هي يا باشا مش كروية. لسه جاي من السفر امبارح بالليل، انا قاعد على الخريطه بقى كروية. عارف. زوم ان والله العظيم هتجنن، هيجرى لي حاجه. لا لو ليك فيه طبعا نعمل حلقه. بس يعني ممكن انا رايي ان هي بصراحه يعني كرويه بجد. مع ان انا بحب اسمع الافكار التانية عشان اشوف عشان افهم. يعني موضوع الطياره هي ليه بتوصل هنا انا على فكره بخش برضو واقعد اختبرها. وليه مانعين الناس تعدي فوق لا ده لازم حلقه بقى.
بس احنا نستضيفك انت بقى. بس فشيخه دي حته يا جماعه، انا ممكن كريم أروح. لازم يستضيفك. انا بقى لا، انا دي اللي طب صدق هقعد فكرة إيه؟ اتفرج قولوا لنا يا جماعه لو عايزين حلقه عن الارض، هل هي مسطحه ام بس على فكره كرويه؟ حلوه الحلقه دي، انا عايز اعملها فعلا. قطع السؤال، قطع السؤال. حلو ام كرويه؟ حلو، عجبتني. عجبتك؟ اه والله ماشي. ده حلقه في الجول دي. ممكن تيجي معانا، تبقى مذيع معانا فيها، يلا بينا. ونشوف حد بقى دماغه مسوحه خالص بقى، اللي هو في 60 داهيه رايح بقى خالص. اتفقنا. ماشي نورتنا مسيو عدلي، حبيبي. وخشوا اتفرجوا على السلسله لو انتم مهتمين بعالم مصر القديمه والفراعنه وكده. هتلاقوا اسمها القناه اسمها احمد عدلي على يوتيوب، وهتلاقي عامل سلسله وتعب فيها قوي واشتغل بايده، وهتلاقوا رسومات هندسيه وقاعد بيشرح كل حاجه بالتفصيل الممل. انا ما فهمتش، بس انتوا ان شاء الله هتفهموا زي كريم كده. ونلقاكم في حلقه جديده، عشان حاسس انها القناه الرابعه. السلام عليكم.